عايشتها كما غنقولوا، ووقفت على المحاضر ديالها. المهم تنعاودها وهي تتذكرني، تنعاودها وانا تنتذكرها، تنعاودها وراها des fois تتلاحظوا بحال تنتقل من هذا المكان اللي فيه وتنعيش خارج هذا البيرو هذا، تنعيش في ديك الدار وتنعيش في ديك الكوميساريه وتنعيش مع دوك الناس، وما ترجعش لهذا البيرو حتى تنكملها. ربما فهمتوني. الجريمة ديال اليوم، خصنا نعرفوا واحد القضيه، او خصكم تعرفوا واحد القضيه. ما كاينش غير الجرائم، مثلا جريمة القتل، جريمة السرقه، جريمة الاختلاس، جريمة كذا، لا، كاين بعض الجرائم هما جرائم منصوص عليهم، ولكن حنا المجتمع ديالنا تيبانوا عاديين، عاديين تيدوزوا عاديين، هما جريمة وهي عادية تدوز. جريمة تتكون جريمة دارها واحد، خربت عائلة كامله، خرجت على عائلة كامله، دارها اب خرج على عائلة كامله، دازت هكا، دازت في الحياه، دازت عاديه، ما مشى المحكمه، ما تقدم، ما داروا لي محاضر. ام تكون خرجت على العائلة كامله، ام خرجت على عائلة كامله، تخرج عليها، تفلسهم وتخرج عليهم وتسبب لهم في شي مصائب، تسببتها في الموت، تسببتها في المرض، ولكن حتى واحد ما حاسبها، دازت هكاك، دازت عاديه. كاين دري تزوج وسكن مع امه ولا سكن مع عائلته، واحدة من العائله، اما اختو اما امو اما جداه، تخربيق كذا كذا، تيولي مدابز مع ديك المراة وخارج هو وياها ومطلقها ومخلي ولادو. شكون السبب؟ هما. ولكن في الاخر ما تيبانوش في الصوره، تتبان غير هو مرتو، ما عرفت مالو مع مرتو، داز مع مرتو، جاب مع مرتو، جرى على مرتو، طلق مرتو. ولكن ها العافية منين جايه؟ جريمة تيرتكبوا هذوك الناس، لو تحاسبوا معهم نقطة بنقطة تلقاو هما المجرمين، وهما اللي داروا هذا المشكل، ما خصهم يتقدموا للعداله، ما تيتقدموش، تيمشيو هكاك، هكذا الايام ولا هكذا الحياه. وتتلقى البنت مسكينه في الشارع، وتتلقى المسكين دارت به الزمان في الشارع، ولا بنت دارت بها الايام وتشردات، ولات شمكاره تدور في الشوارع وتتقول ديك الهضرة تيقول ستاتي، مع احتراماتي ذاك الفنان، كاينه ظروف، كاينه ظروف، ظروف، تتقول لها ماك اخويا الظروف، جات تعاود لك راه بزاف. الجريمة ديالنا ديال اليوم هي ظروف، ظروف ديال واحد السيده، واحد السيدة بريئه. شوف الظروف فين وصلتها، شوف بعض الناس فين وصلوها، ما باينينش في الصوره، شوفوا الناس فين وصلوا هاد البنت هادي. كنت انا خدام في واحد المدينة صغيره، علاش ما نذكرش اسماء بعض المدن؟ لان موالين القضية باقيين تما وتيكونوا باقيين حيين وباقيين وقدوا يسمعوني وقدوا كذا وكذا، وما خصني شيء كما تنقولوا باللغة السوقية نفرشهم، او ما دخل شيء نفضحهم او نجبد عليهم هضره او نوض الناس يقولوا راه تيهضر عليك. لا، تنحاول نتهرب من ذكر سمياتهم، المدينة ديالهم، الديور ديالهم، تنحاول شوية نكحز لهاد الجيه ولا هاد الجيه باش ما نمشيش ليهم direct، حيت ماشي من حقي، حتى من الناحية القانونية ماشي من حقي. التشهير وما تبعه معاقب عليه. كنت في واحد الدائرة خدام، دائرة مفوضيه، الدائرة راكم عارفين الدائره، البوليس راه كاين الدائرة وكاين la PJ وكاين الاستعلامات العامة وكاين راكم عارفين دوك الاقسام. الدائره في واحد الحومه، هذيك الحومه كنت انا ضابط وكنت نائب رئيس الدائره. نائب رئيس الدائرة كان عميد الشرطه، كانوا معنا تقريبا شي 8 ديال الموظفين في ديك الدائره، 8 الموظفين، 2 في الكتابة و6 هنايا وكذا وكذا. ولكن انا قديم فيهم دوك الموظفين. هذاك العميد قدم مني، راجل كبير وثقيل وكنقرب من التقاعد، وراجل دا في الزمان وجاب ودا في البوليس وجاب وعارف اش تيدير، وكان الرئيس ديالي، وكنت انا هو اليد اليمنى ديالو، اي معول عليا بزاف، ديما معول عليا، ديما ماشي تيحتقر دوك البوليس الاخرين، تيحترمهم باقي صغار باقي ما تيعرفوش، ديما تيقول لي سير انت السي خلاص، سير انت الله يعطيك الصحة، سير انت كتعرف، سير خلاص دير هذه القضية هذه، نوض نوض السي خلاص شي تدخل. وكانوا اغلبية ديال التدخلات اللي تيكونوا في الشارع تيصيفطني انا، surtout شي تدخل تيكون فيه شوية المشاكل كان تيصيفطني انا، تنمشي تدخلات اغلب الاحيان. واحد النهار عيط عليا قال لي شوف راه تخبرت من طرف قاعد المواصلات، راه قالوا لي كاين شي وليد، شي دري صغير مرمي في الخلا، راه مرمي في شي. في شي قنت تما. راه القايد هو اللي خبرو وقال لي ها المقدم جاي عندنا، قال لي سير مع المقدم يوريك فين كاين هادشي. جا المقدم، ديت معايا واحد المساعد معايا من البوليس، الطوموبيل تنخدموا بها تيسوقوها الهيئة الحضريه. جات الطوموبيل، لان مدينة صغيرة كان السيارات جوج اللي تيخدموا هاك وهاك. جات الطوموبيل اللي داتنا زدنا مشينا لعين المكان. عين المكان في واحد الساحة خلاء، واحد الخلا، شي مرا دايزه من تما هي اللي خبرات وسمعت شي دري صغير تيبكي، مولود عاد تولد تيبكي، ودازت حداه بجنبو. وهذيك البلاصة قريبه للمستشفى، قريبه لقسم الولاده، اي مستشفى فيه الولادة، في قسم الولادة في المستشفى، مستشفى كبير فيه اختصاصات وكذا وفيه الولاده. وهذاك الدري، ذاك المولود، ذاك الدري الصغير اللي خرجته ما بعداتوش من الولادة وحطاتو في الخلا في واحد البلاصة تيدوزو منها الناس، ولكن ماشي طريق piste تيدوزو منها الناس. سمعاتو دايزه من حداه، سمعاتو تيبكي، شافتو هذا هزاتو في يديها، تلفات مشات رجعت هزات للسبيطار. جينا حنا من جا داك المقدم هو الاول، كان قيادة قريبه اليوم. جا المقدم قال القايد قال نمشي. bon مشيت لقيت مرا هزات الدري صغير، قلت لها جي ورينا فين لقيتيه. الدري صغير باقي هزاه، لان حتى دوك الناس اللي في المستشفى تما لا عيطي للبوليس، عيطي للبوليس، ما بغاوش يشدوا من عندها. شاده وجالسه في واحد البيرو ديال داك الحراس اللي تيعسوا السبيطار، جالسة معاهم وشاده الدري. مشيت انا قلت لها فين لقيتي الدري؟ باقي حي الدري صغير، عنده شي 4 ايام ولا 5 ايام، مكمدينو مسكين في واحد الفيطه ومكمدينو في واحد النزار. دري صغيور مولود، ما نسميوش دري، مولود صغيور. قالت لي ها فين لقيتو. قلت له واحد جات واحد الممرضه، قالت اختي شديها من عند الدري، حنا جايين دخلوا بعدا الدري، عطاو الاسعافات الاوليه، ربما تعرفوا خدمتكم، ربما هذا الدري بغى يشرب، ربما بغى يرضع، ربما ربما ربما. قالت لي واخا. قلت لها راه يلاه معايا. قالت لي سيدي انا منين دايزه وتسمي هنايا، حنا خصنا نبحثوا معاها، حنا خصنا نبحثوا معاها هي الاولى واش لقاتو فعلا، واش لقاتو ديك الجهة فعلا. لقينا ما يثبت، كاين شي علامات تما بان الدري كان محطوط تما، لان واحد الكارطونه تما مفرشه، كارطون غير الطرف ديال الكارطون مفرش تما، وواحد المشيوار صغير مرمي تما، مشوار صغير كان مو كانت تمسح ليه ولا شي حاجة مرمي، كاين شي حاجة بان الدري كان تما. ولكن هذيك المراة تنبحثوا معاها هنا، تنقول مثلا ماشي حنا تنبحثوا معاها هنا. بعض الناس يقول لك تمشي تشهد ولا تقول شي كلمة ولا شادين لك انت. بزاف الحالات شي واحد تعطي شي معلومات للبوليس، البوليس تيبحثوا معاه، الناس تيبقاو يقول لك واجا غير علم البوليس تا ولاو شادينو. بغا يقول لهم واحد ميت سماوها فيه، قال انت اللي قتلتيه، جيت انا. لا لا لا، هذا الشيء، هاد الافكار ستحيد تحيد من المواطنين. من تتخبر البوليس شي جريمة ولا شي حادث بحال هذا ديال الدري صغير، معلوم تياخذوا لك واحد المحضر بسيط، تيدخلوا تياخذوا لك سميتك سميت امك كذا كذا، تتولي فيه ان فعلا كنت داز مع الطريق ولقيت هذا الوليد، صافي محضر اخبار بانك خبرتينا، وتمشي واحد في حالته. قلنا سيدي هذيك المراة تصنتنا ليها تما في عين المكان، درنا واحد المحيضر سنات، قلنا لها الله يهنيك لاله، التليفون ديالك الا بغينا شي حاجة نعيطوا لك، فين كنتي غادا؟ كنت غادي معنا غادي زمانه، صلاة على النبي. جينا رجعنا داخل ال maternité، maternité مسؤول تما واحد الطبيبه، قالت لك سيدي هاد الدري مولود عندنا، انا عرفتو مولود تما، انا عرفتو مولود تما، لما عريتو شوية شفتو في يدك المراة عرفتو مولود في السبيطار. هنا راه كاين فرق ما بين الدري تزاد في السبيطار، تنقول السبيطار محل الولاده، تهضر بالدارجة عافاك باش نفهموا كل شيء. واحد في محل الولادة الدري تولد في ال maternité، والدري ما تولدش في ال maternité، راه باين. ساده الضباط، شوف الدري لهذاك السرة ديالو، راك تلقى السرة ديالو مقطعه مزيان وفيها الدواء الاحمر، فيها الدواء الاحمر وفيها واحد السكوتش تيديروا عليه صغيور هنايا من تيقطعوا عليه الدواء الاحمر والسكوتش، تيبين بانه هذا السيد داز عند شي واحد تعرف يخدم، اي طبيب ممرض كذا كذا كذا. واغلبيه تيكون هذاك الدواء الاحمر وديك ال pansement الصغيرة والعقده زوينة على خاطرها تتكون في ال maternité. اذا دير في راسك بان الدري لا يستبعد انه تزاد في ال maternité، والدري ما تيتزادش في ال maternité ما تلقاش عنده الدواء الاحمر، تلقاه زربوا به، قطعوها بالزربه ودوه حطوه في واحد الجهة ماشي في ال maternité. هذاك الدري حنا كنا على يقين بانه زاد في ال maternité، ولكن اكدت لنا الطبيب ان هذا الدري زاد في ال maternité. وقلنا لها لا، شكون هي امو اللي ولدت عندكم؟ قالت لنا امو عرفناها، حنا عارفين امو، امو كانت نعسانه مع واحد العيالات. دخلنا عند واحد العيالات والدات شي ستة عيالات في واحد الصالون كبير، وواحد فراش بيناتنا فيه بلاصة في كانت نعسه السيده. تصنتوا ليا، اليوم ال maternité تيكون فيها شي تدخل، الحمد لله ولاو عندنا البوليسيات، تيمشيو البوليسيات او تيمشي واحد الفرقة اللي غادا دير البحث في ال maternité وتيمشيو معها البوليس، تتكون بوليسيه، لابد حضور ديال البوليسيه. بحال بكري كانت عندنا العريفه. علاش العريفه؟ على الحشمة والوقار، تدخل شي دار تدخل العريفه هي الاولى باش العيالات يلبسوا حوايجهم وكذا كذا. من تكون شي صداع نايض في شي حمام ديال العيالات، تدخل العريفه هي الاولى باش تشوف شكون اللي طايح تما وتحل لنا الباب ودير لنا الطريق، لان الحرمة والحشمه والحياء ديال العيالات اللي والدات ما يمكنش حنا ندخلوا عليهم هما عاد نفسات، ولا وحده مسكينه عاد تولد وحنا ندخلوا البوليس داخلين بصبابطنا قط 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 قط، وداخلين واحد بال tenue الاخر بكاسكيطه، السلام عليكم، هادو تيولدوا هنا، تيولدوا هنا، والله يطلق سراحكم انا اللي ياتي. تيقول لا، وحده مسكينه تخلات كتكون ناعسه، تتحل عينها تشوف بوليسي الكسوه، اللهم نطربوا البوليس الكسوة في ال maternité، نخليهم حدا الباب. اذا ما كانتش معنا بوليسيه نقولوا ديك الطبيبة او ممرضة، اختي علمي هاد العيالات، ولا واحد جوج بوليس عندكم غيدخلوا هنا ولا بوليسي غيدخلوا هنايا، علموهم باش يغطيو حويجاتهم، واللي ما لبساش مزيان تلبس شوية مزيان تغطى، وعاد يدخل واحد بالوقار، بالسلام عليكم انا لاباس لا، وضحك بالابتسامه على وجهك باش ما تخلعهمش شيء، راهم fragiles ديك الساعه، راهم ضعاف ديك العيالات اللي تيكونوا في الولادة، راهم ضعاف مساكن، راهم ضعاف خايفين من اي حاجه. باش هذه نصيحة لا للطاقم الطبي اللي تكون في قسم الولادة ولا البوليس تاهما، هادشي كاع ما زدتو نصيحة راه مزيانه، حتى حنا هادشي خديناه من التجارب ديالنا وشنو وراونا الناس. اذا دخلنا حنا ما كانش معنا بوليسيه، دخلنا بعد ما قلت لديك الفرمليه عافاك قول لهم يمسحوا حوايجهم هذا، وعاد قالت لي زيد الشاف زيد، وزدت انايا وشفت الفراش، قلت لك هنا كانت، ولكن المراة كيفاش خرجت؟ قلت لك سيدي هذه المراة هذه سلتات الصباح بكري، لانه واحد المراة هي هنا شافتها الصباح في ال couloir هزت الدري وتمشي تجيبيه في ال couloir. مشينا عند ديك المراة سولناها، قالت يا سيدي انا كنشد عليا الوجع وتنتمشى ونجي في ال couloir، شفتها هازه داك الدراري وقلت لها ودي دخلي على البرد، ولكن شفتها لابسه جلابتها وكل شيء، لانه فاش جات هنايا شفتها حاطه جلابتها، تدخل عند عيالات جلابتها حاطاها جامعه هي وشي حويجات هنا فاش جات تجود، ولكن لقيتها لابسه جلابتها. وقلت لها واش غتخرجي اليوم؟ قالت لي غنخرج اليوم. قلت لها بلاتي عليك دابا هادي راه 6 الصباح ولا مع 5 الصباح بشوية عليك، بلاتي عليك. ولكن من بعد ما شفتهاش. معنى هذا بان ديك السيدة ولدت تما والصباح بكري سلتات من السبيطار. وشكون هي هاد السيدة هادي؟ عندهم معلومات ديالها، عندهم معلومات. مشينا لقينا مسجلينها بالاسم وكذا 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 وكل شيء لها. ما عندهاش غير البطاقة الوطنية، قالت لهم هي ما عنديش البطاقة الوطنية يمكن، ولكن السمية والكنية والعنوان. حنا خبرنا اولا قبل ما نخرجوا ال commissariat، خبرنا السيد نائب وكيل العام، نائب وكيل الملك، كنا سيرو، ومن بعد خبرنا قلنا له ودي هذاك الدرب اللي تلقى راه هاش كاين راه في ال maternité، ودينا وتاكد بانه تبين لنا بانه تولد في ال maternité، وبانه ديك مو اللي ولداتو راه هزاتو مع الصباح وخرجات به، وهي اللي حطاتو تما، لا يستبعد بان هي حطاتو في الخلا، حطاتو برا، ولكن عندنا واحد العنوان غيمشيو ليه. مشينا لذاك العنوان، دقينا، خرج واحد السيد تنعرفوه هنا عنده واحد الحانوت ديال الحداده، حداد تيصاوب الحديد وداك الشيء، تنعرفو مخمر مبلي، مخمر سكايري، فيما يوقف حداك راه فيه ريحه الشراب، ما تيديرش الصداع ولا شي حاجة، ولكن بلي ديما سكران. عنده واحد الحوينجه في واحد القنت تيخدم فيه كدا كدا، والحانوت ماشي ديالو، حانوت ديال واحد السيد، ولكن هو خدام معاه، هيك بحال ال second ديالو، بحال تينوب عليه وكدا كدا، ديما هو وياه تما، ولكن الحانوت ديال واحد الشيباني تعرفوه. خرج عندي عرفني، عرفتو، قلت ليه لاباس بخير؟ قلت له قول لي بعدا انت مجوج؟ قال لي ايه يا سي خلاص. قلت ليه مراتك فين هي؟ قال لي مراتي عند دار اختها. فوق مشات عند دار اختها وقال لي انا ديتها للسبيطار البارح في الصباح باش تولد، ايه، وخليتها في السبيطار، قلت زعما تتولد ومشي عندها، انت حامله، خليتها ما رجعتيش عندها. لا لا، ما رجعتش. واليوم بغيت نمشي عندها، الساعة هضرت مع اختها، قالت لي هي جات عندي للدار. شوف، انا نوع د الرجال، دا المراة السبيطار كما قال ديتها على الموتور، حيت هو دا على الموتور، ديتها على الموتور، دا على الموتور تولد. تنتعجب لك، مرا شاد فيها على ال moteur، moteur مخرجش وهي غادا معاه وغتولد، تتوجع، فيما تضرب شي حفره تدير اه ربي امي، هو حتى ديتها بالموتور، هذا الموتور عنده مخرج، قلت ديتها بالموتور تاع السبيطار. ايه، قال لي، هو قال لي حطيتها باش تولد، قلت زعما تتولد ونمشي عندها نجيبها، ما رجعتيش عندها؟ لا، قلت اليوم نرجع، والله الا كنت غنرجع. الساعة هضرت معايا اختها، ذكرت معاها، قالت لي راه جات عندي. يلا ورينا دار اختها. مشات ورينا دار اختها، دقينا، خرجت اختها، عرفتنا اش بغينا، قلنا لاباس بخير، صحيح، اختك فين هي؟ قالت لك هي سيدي، كلميها. قالت لك اودي راه مهلوكه. قلنا لها غندخلوا عندها، قالت لك واخا سيدي دخل. راجلك فين هو؟ قالت لنا هو هنا، تا هو مجبد، كلمي لينا. خرج راجلها، عرفني، عرفتو، انا سي خراز، لاباس بخير، واحد السيد عندك هنا. اييه، هي عندي هنايا عند ختها، انا راه مجوج ختها، هادي راه ختها، هادي راه عندي معاها جوج توام هادي، وعندي دابا الدريه صغيرة عاد زادت مزيان. والسيدة فين هي؟ داخل، زيدو زيدو. زدنا لقينا واحد السيدة مغطيه، بنت مسكينه باقا صغيره، مغطيه، صفراء، مهلوكه. لاباس بخير، صحة لاباس. لا، فوقاش ولدتي؟ البارح. قالت لي ولدت البارح. شو ولدتي؟ قالت لي وليد. قلت لي فين هو الوليد؟ حطيته. فين حطيتيه؟ خرجتو من السبيطار وحطيتو تما، حيت قالوا لي خصك لابد ما ديه. قالك لابد ما ديه؟ اه، قالوا لي لابد ما ديه. وعلاش حطيتيه؟ وقالوا لي الدري معوق، وراه من جا عندي الراجل قلت هذيك لي الدري معوق، وقال لي الا كان معوق ما تجيبيش، خليه اليوم في السبيطار. وما قال لي لا، ما يمكنلكش تخليه في السبيطار، وخرجت وحطيته وجيت. ايوا لا لا لا، خصك تمشي معانا، تمشي معنا ال commissariat. قلت انا مهلوكه اخويا، حتى مهلوكه. عندك la carte؟ لا لا، عاد بغيت نصاوبها، راه جامع عليها الوراق، راجلها معانا. قلت ليه قول لي مشيتي مع عند السبيطار؟ واخويا مشيت عند السبيطار. ايوا ما قلتيش لي هاد الهضرة هادي. ايوا انا قلتها لك دابا، مشيت للسبيطار. واه، ايوا مشيت للسبيطار، قالت لي بان الطبيب قال لي الدري معوق، الدري معوق. انا ماش انا قلت الدري معوق خليه في السبيطار، الناس غنديروا المعوق، ما عندي ما ندير انا. قالت الطبيبه، قالت لي ما الدري هذا راه ما غينوضش، ما كذا ما كذا. واخا صافي، ما كاين مشكل. درنا ديك المراة محضر تما، تتقول فيه هذيك الهضرة اللي قلت لكم، تتقول بانه حطيت الدري لانه جا راجلي قال لي ما تجيبيهش الدار، وخرجته من السبيطار وحطيته. انتقلنا للمستشفى. شكون الطبيبة اللي ولدتها؟ شكون الطاقم اللي كان مع الطبيبه؟ اتصلنا بالمدير en personne، جا معنا، ساعدنا باش جبنا دوك ثلاثة الناس، الطبيبة وجوج ديال الاعوان ديالها، ممرضات، تقول لي ممرضات وصافي، الاعوان ديالها. جلسنا معاهم تما في السبيطار. قلت لها اختي، ديك المراة راه قالت بان خرج الدري معوق وهذا وهذا، وقلتوا لها انتم راه معوق، وقالت لكم نخلي لكم، قلتوا لها لا. قالت لك لا سيدي، حنا بحال الاعاقة قلناها لها، اعاقه قلناها لها، وباش عرفتوا انتم الاعاقه؟ حنا تنعرفوا الخدمة ديالنا. هذاك الدري تزاد مشلول، هذاك الدري متيهزش يديه ومتيهز رجليه، تيطيح راسو، تيخلقوا الدري بحال هكاك، من غيكبر غيكبر هكا. لا، وحطيتها انت بزاف في ساعة، يلاه عنده 5 ايام، عرفتي هادشي؟ قلت لك انا عرفت هادشي. الدري ماشي عادي، لا الدري ما يكونش عندك عادي، ما يكونش عندك عادي، ولكن ما قلناش ليها ما ديهش، ولا قلنا ليها خليه، ولا قلنا لها شي حاجه، لا، ما كاع قلنا لك الكلمه. قالوا لي الناس راه جا راجلها البارح كان تيغوت معاها في الليل، ما عرفتش تيهضر هو وياها، خرج لل couloir تيهضر معاها. الصباح سلتات ومشات، خلات الدري وزادت، زادت الدري وزادت، ما خلاتوش لينا. داتو دري معوق، وعرفتو عنده اعاقه، وعرفتو الطبيب ان عنده اعاقه من نهار الاول وهذا وكذا وكذا. قلت لها نعم، نشوفوا هاد الدري عافاك من جديد، حيت داك النهار ما شفناش مزيان، غير يمكننا نشوفوه من جديد. شفنا داك الدري من جديد، هذاك الدري، هذاك الوليد، داك الدري الصغيور ديال هكا هكا في الفراش، ولكن لاحظنا فعلا هو حي حي، ولكن ديال هكا صغيور. قالت لي انت شوف اسيدي، شوف شوف يدو، انت ما تيتهزوش، شوف رجيلاتو ما تيتهزوش، عنده شي حاجة كتدخل داخل في المخ ديالو ولا في الراس ديالو. شوف الراس ديالو. عندنا في هاد الحالات تيخرجوا عندنا تنعرفوهم وكذا وكذا وكذا، ما كاين زعما كلام على الوقت يداوى ولا كذا. وهاد الحالات هذه ما نقول لك شيء، الا كانت شي حاجة في الخارج معنا زعما باش هذا. وهو مسكين دابا تشوف غير قلبو تيضرب والنفس يتنفس، عويناتو تيدورهم هكا وكا، باقي ما تيشوفش هذاك الشوفان ديال الغيال ديال باش تيقول العيالات ديال الولادة ولا عينين ما عرفتي، غير تيشوف غير الجنة كما تيقولوا والدينا، ما تيشوفش مسكين، ولكن هكا حل عينيه والنفس كاينه تيتنفس، ولكن داك الدري مرخي. انا هزيت واحد اليديه ديالو مسكين، ماشي بحال الدري الصغيور تيبوجي والو بلا. انا قلت محاشا الدري هذا عنده اعاقه صحيحه الدري هذا. وتما تيبقى الواحد يخمم، اش تيبقى تقول يا ربي يموت، يا ربي يبقى حي، يا ربي يبرى. هذيك الطبيبة وزعما مع المدة يعطوا الحليب وتهلاو فيه، قالت لي هذا ما تنظنش، ما تنظنش بزاف الحالات ما تنظنش. وحنا بقات فينا من داتو حطاتو في الخلا، وكون داز شي كلب الله يحفظ ولا هذا كلاب الضالة غتيدورو وياكلوه. وقالت لي كنا ما لقاتوش ديك المراة يموت، يزيد شوية يموت. طلع ليه النهار المراة لقاتو بقات 10، ونطلع ليه الشمس يموت. كما كان راه روح، راه انسان. تيبقاو فيه الدري الصغار. قلنا لي بو تخليو الدري عندكم تنشوفوا هاد الحريره هادي كي دايرة، صلاة النبي. دينا ديك خينا ال commissariat، دينا اختها، علمنا النيابة العامه، قلنا لهم اودي راه كي غنديروا في هذه الحالة هذه. قال لك هذيك السيدة ما تجيبوهاش، خليوها تما، كانت مريضه من هكا ما تجيبوهاش، راه عندها حق تدوز 40 يوم عاد تجيبوها وعاد تقدموها للمحكمة وعاد كذا كذا، تطلق على رجليها 40 يوم. دينا داك الراجل داك السكيري هو يتقلب علينا ولا تيهضر هضره اخرى. انا ما قلت ليهاش، انا دري قالت لي معاق، لا لا كان معاق راه ولدي نموت عليه انا، واخا معاق ونربيه، والله تنربيه السي خراز، علاش ما نربيش، راه ولدي، راه ولد كبدتي. هاد السكيري تيتفلى علينا كل ساعة يقول لنا هضره. وانت قلتي ليها انا ما تجيبيش ليا، سمعتيها اش قالت لك؟ ماك ما قبحتيهاش تما فاش كنهضروا معاها، ما قلتيش لها انت، ما قلتي تاكل، ما بقيتي ساكت، قلتي لها ما تجيبيش ليا. كيفاش ما نجيبوش؟ واش كاين شي واحد يخلي كبدتو؟ كاين شي واحد يخلي كبدتو؟ ولدي هذا، وخا نهز الحديد بسناني. تعرف الهضرة ديالهم دوك الخاويين. قلنا ما كاين باس، درنا ليه محضر نكر بانه قال لها ما تجيبيش ليا. انا الكاغيط، بغينا الكاغيط. والشاف حنا ما باقي ما عندناش الكاغيط، لان انا خديت هذه دابا عام ب 16 عام ودابا عندها 17. حنا حتى نوجدوا الوراق، حيت القاضي راه مشينا ما بغاش يدي لنا الكاغيط، قال لك ما يمكنش دير لكم الكاغيط. قال لي المهم انت دابا نديروا شي فاتحة وهي مزوجه عندك وكذا وكذا وكذا، وهي حتى ديروا كاغيطكم. وحملات. غنوقفوا حد هنا في هذه الحلقة، نوقفوا حد هنا وغادي يرجعوا من الاول. شكون هي هذه البنت؟ واش جابها عند خينا؟ وعلاش تزوجات بهاد خينا؟ واش بينها وبينه؟ واختها مزوجه خينا؟ نعاودوا القصة من الاول. هاد القصة هادي، هاد القضية هادي ديال هاد البنت وهاد الزواج وحطاتو في الخلا مزوجه بديك خينا، شكون هي هاد البنت؟ لان حنا نهار تصنتنا ليها، بعد ما تصنتنا ليها من جديد، لما جات عندنا 40 يوم وجات عندنا ال commissariat او استدعيناها، يا ربي استدعيناها، جات عندنا ال commissariat، تصنتنا ليها من جديد وتصنتنا لاختها وتصنتنا لباها، تصنتنا لعائلتها. علاش الكاغيط ما درتوش؟ كلهم تيقولوا سيدي الكاغيط راه. راه مشينا عند القاضي، قال لك حتى دير 18 عام، لا باقا صغيره، باقا عندها 16 عام. وقال واخا تزيدوا غير عام 17 عام، قال غيجتهد وغيعطيهم الكاغيط وتيوجدوا الكاغيط. كنت تيقولوا هذه القضية هذه. هاد البنت تزادت في واحد الدار عندها باها كان موظف في البلدية. باها خدا التقاعد، وهو دخل في واحد المشاريع ديال الخضرة. مع هو في البلدية كان مكلف بالخضاره، secteur كان في ال marché gros، ال marché ديال الخضرة، marché كبير، كان هو مكلف داك ال marché الجملة، كان هو اللي مكلف. لما خرج التقاعد بقى شاد ديك الحرفة اللي كان فيها ودار الخضرة. اي ماشي دار الخضرة هو خضار، لا، دار تيعمر راس المال الخضاره اللي تيبيعوه في الشارع، دوك هما الكراس. تيعاود واحد السيد قال عنده شي 20 كروسه معمر لهم راس المال. وفين تيدوز وقته هو؟ تيدوزو مع دوك الخضاره، اما تيتلاقاو سير جيب هاك الفلوس تيتحاسبوا. وجالس في واحد الجامع، تيمشي لواحد الجامع كبير قريب ليه، كان هو من بين الناس اللي طالبوا باش يتبنى داك الجامع تما، وطلبوا العامل وطلبوا المحسنين ووقفوا على داك الجامع حتى تبنى. ولا هو مكلف بداك الجامع كمسؤول، ماشي امام وماشي مامون وماشي مدن، اي مسؤول على واحد الجمعية ديك اللي بنات الجامع، جامع كبير، هو اللي مسؤول. ديك الجمعية فيها شي 4 ولا 5 د الناس. دار الحياة، دار طاقية، تيلبس بعض المرات الجلابه، بعض الدراعيه، وتدين تسابح في يدو تيلوي هنايا، حتى من جا عندنا هنا دير تسابح في يدو وداك الشيء. كان عنده جوج بنات، وعنده مرتو، وكان مرتو عندها مرض مزمن. لان كما قلت لكم هذه القصة تنعاود لكم من خلال المحاضر، الاستماع ديالهم كامل حول حياتهم الاجتماعية، من خلال انا في ديك المدينة والناس لما وقعت هذه الواقعة بقاو الناس تيعاودوا لي حتى هما على حياتهم مع مرته اللي مريضه، وكانت كانت كانت في القهوة وكذا وكذا. وجمعت القصة كاملة في راسي من ذاك الوقت، في راسي تنعرفوا راه تيجوز قدامي حياته كلها وليت عارفها. وهي اللي غنعاود لكم دابا. هو ولا مقابل ذاك الجامع، هو باقي صحيح، مرتو تعرفوها الناس كان عندها مرض مزمن، داكشي لا داكشي. عنده جوج بنات، عنده هذه اللي وقع عليها هذا المشكل، وعنده بنت اخرى كبيرة. كان تيبني واحد الدار ديالو، كان عنده دار ولكن ما خدا التقاعد تيبني الفوقي وداكشي. تعرف مع هذاك الحداد، ماشي الحداد اللي خدا البنت الصغيرة، الحداد اللي خدا البنت الكبيرة، المعلم، بنته الكبيرة اللي والدها جوج ديك لكم. هذاك الحداد هو اللي صاوب لي الحديد ديال الدار وداك الشيء وهذا وهذا. وذاك الحداد كان مطلق واحد المراة في العروبية، في البلاد في العروبية، مطلقه، عنده معاها شي بنت يقولوا مطلقه. هذاك من تلاقاه هو ويا صاوب لي الحديد، وقال لي ودي تفاهموا، قال لا بغيتي تاخذ الدريه عندي، راه بنته عنده جوج بنات كان حاكمهم مزيان، ما تيخرجوا مساكن ما والو. الكبيرة وقفها من القراية، هو بقات غير في الدار مع امها مقابله امها مريضه، والثانية تتمشي تقرا وتجي تتقرا. وكان عند العام الاول ديال الاعدادي مات امها، مات مراتو، بقاو بناتو بجوج. بقات الكبيرة اللي قلت لكم جلسه من القراية باش قابل امها، وما تتقول هي، تتقول لي هي في الهضرة ديالها هو اللي خرج عليا، جلسني من القراية النهار الاول، جوجني هاد الشيباني وكذا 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 على راجلها. كان تشكيل تشكيل علينا خلال الهضرة معاهم، خلال الحديث خارج البحث. تيكون بعد الهضرة بعض المرات مع شي واحد خارج البحث ديال القضية، تهضر مع الحياة ولا كذا كذا، تتشكى من با وقفه من القراية. هذيك جوجها داك الحداد اللي يجي يخدم لي الدار اللي مطلق، جوج لي ديك البنت. هذاك الحداد مشى سكنها في دار، هذيك الدار ديال الورثة، هو داخل مع الورثة، ولتحت كاين خوه، عنده ولادو، هو ساكن الفوق، كان ساكن بوحدو. فاش طلق سكن ديك المراة، تيقول بانه داروا الفاتحة وداروا واحد الحفيله وكذا، دا سكنها تما، ولد معاها التوام، ومن بعد دوك التوام باقي صغار ولد بنت. شفت انا دوك الدراري جوج توام صغار عندهم شي، نقول لكم شي 4 سنين، تيتشابهوا واحد جوج دروليين، كانت جابتهم معاها وشاو مركبة دريه صغيرة. قلت لها هذه بنت، قالت لي بنتي. قلت لها كنت سنيتي غير تيكبروا هاد التوام. ايوا قالت لك هو بغى الدراري، هو بغى الدراري، حالته حاله، ساكن في دار ديال الورثة، خو شاد ليه لتحت، هو شاد واحد بيتو كوزينه الفوق، وقالت لك بغى الدراري. هنا نخرج واحد الخرجه هاد الايام في الدار البيضاء، شفتو تيحيدوا الناس اللي مترامين على الملك العمومي، الناس ديال اللي مفرشين في دوك الفراشة تيحيدوهم في الدار البيضاء. حمله كاينه في الدار البيضاء، راكم سمعتوها وعارفينها. تنسمع بعض الناس يشكيو، حيدوا لهم حوايجهم ولا حيدوا لهم شي حاجة او داو ليه كروستو ولا شي حاجة، تيشكيو تيقول اسيدي باش غنعيشوا، باش غنعيشوا، عندي 4 الدراري وكاري وعندي غير الكروسه. الاخر تقول عندي 3 الدراري وكاري وعندي غير البشكليطه تنهز عليها كذا كذا. الاخر تقول تنبيع غير حويجات، عندي 8 الدراري. تنبقى نسمع انا ديك الدراري الدراري الدراري، تيطلع لي الدم، انا اقسم بالله تيطلع لي الدم. وديما تنقولها، خصنا يكون الشعب تيولد، ماشي الشعب تيبرز. الشعب تيولد، تكون المراة تتولد، اي ما تتولد الدري تيخمو ليه، تيخمو هاد الدري فين غيكون. نتزوجو، لما الواحد يتزوج يعرف يعيد ديك المراة بعدا غيتزوج. الحيوانات، الحيوانات، الفرخ تيبني عشو عاد تيبيض، الحنش تيحفر غارو عاد الفعه تتبيض، بعد تيدير بلاصتو. والبقرة في الكوري تتبقى تصوب بلاصتها فين تحط الدري ولدها، داك العجل اللي غتولد. ودير بعدا فين غتسكن اصاحبي، ودير فين غتسكن، ودير اش غتوكل. وانت راك كسبت عليك وتزوجتي وما كاريش وما ساكنش باش دار، غير كاري في شي بيت ولا كاري في شي مصيبة، عندك الكرا. وبلاتي على الدراري، بلاتي ها بشوية عليك، دير وليد واحد ودابز معاه. وانت كاري وعندك triporteur حاط فوقه شي بصيله وشي مطيشه وكاري والمرا خدام، تمشي كاري تجيب الخضرة تلقاها ولدت لك، تخرج كما قال لي واحد فيهم نضحكوا معاه، فوق ما نضحكوا مع المراة تولدينا، هي هذه يضحك معاه تولد. وخدامين تيغوتوا و4 الدراري وانا كاري، واش تندي 50 درهم في النهار؟ وعلاش اصاحبي علاش؟ بحال هذا دابا تنهضروا عليه في هذه الحلقة هذه. انا شد دار واحد الحالة، حاله واحد البيت واحد الكوزينة، حداد تيبريكولي شي حديدات، والده 2 توام جارهم معاها، برطوني في البيرو، كل واحد تيدور يمنا. تنقول جلس يا ولدي، جلس جلس ليه، جلس ليه، جلس جلس، اجي هنا جلس هنا، طف بخر مزيان، صندالة ميكا، ام مركبة بنت، ايوا ولد سمع ولد هاد البنية، هاد البنية، وهو تيبغي الدراري. هو واقف لي في ال couloir فاش كنتصنت المراة ديال الكروه، وما عرفنا ديك الدريه الثالثة، والله ما عرفنا كي جات الشاف، والله ما عرفنا كي جات. بزاف تيقول هاد الهضرة هادي. تتقول لي شحال ديال الدراري؟ تقول لك عندي 2، دابا المراة ولدات ولا زدتي هاد الوليد، وما عرفنا كيفاش زاد هاد الولد. زعما الصراحة ديالها الكينه ديالها تتاخذ كلشي، والدري تولد زعما والله ما عرفنا كيفاش وقع، كيفاش وقع هاد الدري، ما عارفينش كيفاش وقع، هي ما عرفاش كيفاش وقع، هو ما عرفش كيفاش وقع، هو تولد الدري. وتتلقاها هي تكذب، هي مغرقة حموها، قالت لها ولدي مغرقة، وتلقاها تتكذب حتى هي. وزعما الصراحة انا متبع الكينه ديالي، متبعاها نهار على خوه وبالساعه، انا 9 خصني ناخذ الكينه الصراحة. وكيفاش حملت اختي ما عرفتش، والطبيبه ما فهمتش، الطبيبة قالت لي انا ما فهمتش، ما فهمتش الطبيبة من تي تقول الكينه في الوقت وولدت، ما فهمتش، والطبيبه ما فهمتش، والله الدكتورة ما فهمت. انا قلت للدكتوره، قلت للدكتوره كذا دابا انا تنتبع الكينه ديالي وحملت، كيفاش الدكتورة؟ قالت لي اختي توقع هذه القضية هذه، وتتنوض شي كذابه جالسة معاها. وقالت ولد اختي انايا، ولد اختي كانت مرتو متبع الكينه يوميا، ولد اختي وولدت تطور الكينه حتى هي. وحليمه، حليمة مرت النعاناي راه والده 4، ودابا ولدت عاوتاني، ودايره الكينه ودايره العملية ودايره الكينه وولدت. شتي شجاتي زعما ولدت، تلقاه هو في القهوة تيعاود، واخويا العجب زعما كيفاش ولدت هاد المرة، والعجب العجب. ودابا تشوف الزمان اش غيدير لك العجب، ها تحاسب معاك، ها هما زادوا السكر، استغفر الله العظيم. قلت لك هذيك حتى هذيك تزوج باهم مات تمهم، قلنا جوج البنت الكبيرة لباك الحداد، المعلم ديال الحداد البرهوش، سميوه البرهوش، الحداد اللي خدا اختها، هذاك الحداد الكبير احترمت الحداده. احتراماتي للصناعة التقليدية واحتراماتي لجميع العمال. ما بقاش بعض الناس في les commentaires، دوك الناس اللي ما تيبغيونيش، كاين الناس ما تيبغيونيش وتيقلبوا شي دخله. وسي خراز يحترم الحداده واحترم الميكانيسيانات واحترم النجاره، وانت هضرتي على الجزاره، الجزار قتل، واحترم الجزارين. الهضرة هذه الهضرة خلينا. واش انا كنت نعاود هادشي في القهوة بحال هكا تقول لي احترم الحداده، ولا جيتي عندي للدار والدار كنقول لك واحد حداد دار تقول لي واحترم الحداده، تقولها لي. وانا تنقول لكم انا بحال جالس معكم في القهوة، جالس معكم في الديور، انا ما عنديش فن الخطابة، ماشي تنخطب بحال كنت تيخطبوا الله يعاونهم، تيخطبوا بهذا ولما جاءه وقال له كذا كذا، تشوفوهم. انا تنهضر معكم عادي عادي عادي، هضروا معايا عادي، ها بقاو منسي لكم تنهضروا غاديين بهذه الهضرة هذه، حتى واحد ما يبقى يحاسبني على هذه الهضرة هذه. بحال واحد خينا قال لي ما تقول ثم، دير الثاء، لان ثم عندها ثلاث نقاط، يقول ثم ما تقولش ثم. قلت لي اخويا، قلت لك تنخلص القهوة والله ما نخلص عليك، حيت صلحتي لي الغلطة والله ما خلصت عليك، كنت نخلص عليك، تقول لي ثم كتخربق عليا انايا. هذاك السيد تزوج ديك البنت الكبيرة، شكون اللي بقات معاه؟ الصغيرة في الدار، هو باقي صحيح. نهار الموت ديال مرتو، فاش مات مرتو، واحد السيدة تدير في الجامع، تتقري العيالات في الجامع اللي خدام فيه هو، اللي هو مكلف به، المسجد اللي مكلف به، عندهم واحد القسم دايرينو تما المحاربة الأمية. واحد السيدة تما تدير محاربة الأمية، بنت كبيرة ما مجوجاش، كبيرة في العمر وكبيرة في الفورمة، شتانية كبيرة، تتقري محاربة الأمية العيالات. شكون تتخلصها؟ الجمعية اللي هو مكلف بها، اللي تيجمعوا مع الناس المحسنين اللي تيصلوا داكشي، تيجمعوا تيعطيو الامام، تيعطيو المامون، تيعطيو ديك المراة حتى هي اللي تقري محاربة الامية. نهار اللي مات مرتو هذيك تتقري محاربة الامية، ديك المعلمة سموها غير المعلمة، جات مسكينه وقفات معاهم واحد الوقفة ملي مات مرتو هي معاهم في الدار، ما فرقاتهمش من نهار ماتت ديك المراة وهي تما. نهار مات ديك المراة حسب اللي الجيران، حسب الناس اللي عارفين، وديك المراة معاهم من نهار ماتت المراة. جات بقات مع الصباح، وقفات مع الصباح تما فاش مات المراة، سقط خبر، جات عاونتهم دفنوا المراة، وقفات هي على داكشي ديال العشاء ديال المراة، بقات معاهم تما شي 3 ايام هي معاهم. جات نهار الأربعين هي اللي وجدت الماكلة للمراة، ديك نهار الأربعين تيديروا نهار الأربعين تيجيو الطلبة وتيجيو داكشي، ولات تجي للدار تجمع الدار، تجمع الدار. ذاك الراجل في سبيل الله، في سبيل الله مسكينه، هو في الجامع وهي في الجامع، هو تما مكلف بالجامع بالمسجد، مسكين عنده الحياة وطاقيه وذاك الراجل المتدين، وهي مسكينه تتقري محاربة الامية. قد تجي عنده تما الدار، تجي تجمع ليه الدار، تتقدها ليه، والبنت تمشي للقرايه وتتجي، ولا تجي ولا تتلقى طيبات الماكلة في الكوزينة، تقول لها كي مشيت راه جيت الصباح طيبت لكم الفطور ديالكم، فطرتوا، طيبت لكم الغدا، غنمشي بحال هاتي حتى غدا ان شاء الله ونجي. هذيك البنت واحد النهار قالت لختها هذيك مرت الحداد الاول كبير، مشات عندها قالت لها هاد المراة راه تقريبا ولات معانا، ساكنة معانا، راه ولات تتقدى وتعطيها با الفلوس، تمشي تجيب الخضرة وداك الشيء وتجي تصاوب الغدا، بعد ما تتبقى معنا حتى العشاء حتى الساعة تمشي تيوصلها هو تيمشي يوصلها وتيجي، وعنده واحد الطوموبيل قديمة وهذا وكذا وكذا. قالت لها والجيران، تعرفين الجيران تيهضروا، الناس ديال الجيران تيبقاو يقولوا لي واش باك تزوج، واش باك تزوج، تيبقاو يسولوني، انا تنحشم وصافي. بقى تجي عندنا انا نطيب داكشي اللي صافي، نطيب داكشي والصلاة على النبي، هضري مع با وهذا وهذا وهذا. بقى حنا طالعين قربنا شهرين والسيدة حاطه علينا وكذا كذا. قالت لها واخا دابا نهضر معاه. البنت مشات عند باها، تتقول البنت مشات عند با هي اختها، قالت لي قول لي با هاد المرة دابا تجي هنايا طيب وتدير. قال لها راه معايا هي في الجامع، هذيك راه يمكن لهم محاربة الامية، اي معاك في الجامع ولا معاك في الجمعية، ولكن الناس يصحابك تزوجتي بها، راه ساكنة معانا هنا وكذا وكذا، ولا تزوجت بها شنو يوقع؟ شغل شي حد؟ ها انا بغيت نتزوج بها، يلاه شكون اللي غيقابلني انا؟ مالي نبقى بلا مرا؟ ما نبقاش بلا مرا انايا. خرج لهم الهضرة قود صافي، انا بغيت نتزوج بها، يلاه اللي ما عجبو هذا يدير هذا، الصلاة على النبي. بغيتي اختك بغيتي تجلس معاك هنا، تجلس مع المراة، ها هي تقرا وتاكل وتشرب، ما تحطش يديها حتى في الماء، ما بغات شيء الله يعاون. هكا قالت لي بنته بهذه الطريقة هضر معاهم، لا ديها مع اختك، سير اختك تكون معاك، صلاة على النبي. واخا تخاصموا، مشات البنت والاخرى بقات. الاخرى كاين الكتوبه ديالها، كاين القراية ديالها، كاين داكشي. جلسات، سمات اختها الكبيره، هي اللي دارت، هي اللي جات هجمت عليه وقالت ليه. هي مسكينه ما بقاتش تهضر معاه حيت عايشه معاه، سكتات وما عندها فين تعيش مع اختها. يلاه تتقول هذيك اختها الكبيره، تقول في الليل جا داك الحداد وهجم عليها، مشى عند الحداد شكا بها. الحداد هجم على ديك مرتو اللي والدة التوام، هجم عليها قال لها انت اش دخلك، وباك بغى يتزوج واش غتخليه بلا جواز، وهادي جاب الله هاد بنت الناس كذا كذا، وردوا منها قضيه. وتتقول بانه ضربها حيت قال لها اش داك تقولي لباك على ديك السيده. فعلا داكشي اللي كان، فعلا دازت واحد 6 شهور السيدة غادا جايه. واحد النهار باها علمهم، قال لهم اليوم راه غادي نديروا العقد ونديروا الفاتحه، وإلا بغيتي تجي وهذا وكذا. هضر مع راجل هذاك الحداد، قال لها جيبها وخليها تجي وهذا. والسيدة طاعت راجلها، وجاو واحد النهار تلقاو الدار مجموعه، تلقاو السيدة لابسه مزيان مع عائلتها، وكاين الطلبات يقراو في الدار ومطيبين وهذا الماكلة وداك الشيء، وداروا الفاتحة كذا ما كذا، وكاين العدول داروا الكاغيط بيناتهم وتزوج السيده. تزوج السيدة وديك السيدة تتقول انا هاد البنية هادي راك بحال بنتي، الله شاهد عليا، راه عندي بنتي تانايا وكبيره واخا عايشه بوحدها، هادي راه بحال بنتي، بحال بنتي. انا راني نمشي للمدرسة نقري العيالات محاربة الامية ونجي للدار، ما تحط يديها لا في صابون ولا في كذا ولا في كذا ولا في كذا، ديها في قريتها. انا بغيتها غير تنجح، تنجح وتدخل الجامعة وتولي موظفه، الله يعاونها. انا دابا راها تقليد على رقبتي. مزيانه هاد المراة هادي، مزيانه. هذيك البنت بقات عايشه مع ديك المراة، ولكن الامور بدات تتبدل. الاب قال ديك بنتو، قال لها انا هاد السروال ديال blue jean، دابا طلعتي الاعدادية تدخلي بال blue jean، تخرجي عليا بال blue jean والزنقه بنت فلان، انا عارفيني غير في المسجد النهار كله الجامع، ولا بغينا ننهيو المنكر يقول كاين غير بنت هي الاولى، وخصك تلبسي حوايج الحشمه، دير حوايج الحشمه. ونات الاخرى قالت لها واش شتيني انا دابا انت ما نحيدش الفوله على راسي، ما نحيدهاش تماما، راك شتي وجهي ديما مغطي، الفوله ديما كسوه طويلة والحوايج طوال، جلابه طويله. انت يا بنتي الله يرضي عليك، دابا باك راه شريف ومعروف في الجامع وراجل مصلي ومكلف بالجامع، خصك تلبسي الحوايج هذا. ايوا ما بقيتش تلبسي هكا. لبسوا البنت، داروا لها الحوايج ديال الحشمه. ولكن البنت وهي العام الاول ديالها ديال الثانوي ولات تتعرض لبعض الاكراهات. تجي عند السيدة تهضر معاهم هبا، تقول لها بدات تيقشبوا عليا، وشي واحد تندوز الزنقة تيبقاو يهضروا معايا شي هضره في شي شكل، تيقول لي المنافقات، وتيقول لي كذا، تيقول لي كذا وهادي، وانا ما بقاش نلبس هاد الكسوة هادي وكذا. بنت ما بغاتش ديك الكسوه، ما بغاتهاش. ربما هي في الثانوية ديال الحي الشعبي، ربما بعض الشباب تيتحرشوا بها عنوة او تيحشوا الهضرة عنوة او تيتهموها مثلا متدينه ولا كذا، وتيشوف هذيك الشوفه ناقصه، ولا تيتهموها بالنفاق، تيتهموها بشي حاجه. البنت ما بغاتش داك الشيء هذا، ما بغاتش. قالت لهم لا، نلبس حوايجي عادية بحال البنات. جات مرتو، مرت حداد، هضرت مع با، قال لها ماشي شغلك، ماشي شغلك، البنت تلبس هكا كما بغيت انا. البنت هذيك المراة اللي مراتو جديدة هضرت معاها، قالت لها ودي نلقاو لك واحد الحل. دابا ها هما بنات هنايا، عندنا بنات ما بقاوش تيقراو في المدرسه، ها هما هنا تيقراو عندنا في الجمعية ديالنا، تيقراو داكشي ديال الحديث والقران. علاش ما توقفيش كاع من هذه المدرسة وجي حفظي القران، بعد حفظي 60 حزب ديالها في قلبك وحفظي الاحاديث. وراه بنات تيخرجوا تيبقاو بحالي انايا، تيقريو في المدارس، تيقريو في هذا، تيقريو في المساجد، مرشدات كذا، دينيات كذا كذا كذا. با قال لها هادشي اللي غيكون، المدرسة ما تمشيش ليها، بقاش مدرسه. هاد المدرسة قال لي غيبقاو يشدوا فيك هذا الحجاب ما الحجاب وكذا، غتجلسي في المدرسه. بقيت نمشي هنا للمسجد. راه البنات تيقراو تما القران وتيقراو هذا، راه كاين مدارس قرانيه، مدارس قرانية تحفظي القران، تعمري بقلبك 60 حزب، ومن بعد تعلمي اصول الدين وتعلمي كذا. يلا حنا مالنا على الصداع كله. البنت وقفات، بقات تمشي للقرايه، لانه الكسوة ما غتحيدش هاي، وهي ما بغاتش تلبس ديك الكسوه، ما بقاش تمشي تقرا، ولا تمشي فين قال لها باها تحفظ القران وداك الشيء. ضربت واحد قل من عام وهي جالسة من المدرسه، قل من عام دوزاتو ما بين غير جالسة في الدار وما بين تمشي لديك الجمعية تيقرا القران تما وتجي، تمشي تاخذ شي دروس في الحديث وترجع، مرة تمشي مرة ما تجيش. السيدة اللي تما ولات تتحاسب معها على الشقه، ولات تقول لها ما طيبتي شيء، ما درتي شيء، باك مشغول وانا مشغوله، واش انت بغيتي تبقى غير مع رجلك هنا وجالسه، ما درتي لا هذه لا ديك. البنت تتقول بانه ردوني خدامه، ولات خدامه في الدار. احتار واحد النهار باك الحاج هو يجي عنده، قال لي راه واحد الدري صنعتو راه خدام مع الحداد راجل اختك، راه خديم دابا، راه معلم، غير حانوتو بوحدو، حانوتو بوحدو غيديرو. وهضر معايا قال لي واش ديك الدريه بنتك؟ هذيك البنت متدينه ومتقي الله. قال لي بغيت ناخذها، بغا يتزوج بك. ايوا اش غنقول لك بنتي دابا؟ قالت لي وانا عندي 16 عام، 16 عام، شوفي غتزوجي به، تزوجي به، راه كاين غير هو وجده، غير هو وامه في الدار، مرا كبيرة، غير هو وامه في الدار، ما معكم حتى شي حد. تزوجي، هو راه صنايعي، صنايعي، راه النهار الاخر تيطيح فيه 4000 ريال، 5000 ريال، راك شتي داك الموتور عنده، هذاك الموتور شاري بزبال ديال الفلوس يتركب عليه كذا كذا. صافي، المهم اختها جات، اختها قدام الراجل ما لقات ما تقول، وتم الاتفاق على ذلك، غتزوج البنت. صافي تزوج، امشاو عند القاضي، غيزوجوا ديك البنيه، غيزوجوها. القاضي قال لهم لا، 16 عام وحتى ال forme ديالها ما قاداتش ديال الزواج، 16 عام في ذاك الوقت خصها تزيد شويه. ناض باها قال لها اش غنديرو؟ نديرو بعدا فاتحه، غادي نديرو واحد الجلسه، واحد الحفلة نديروها لها، وجو الطلبة والناس ديال الدين، ونديرو الفاتحة ويتزوج هاد الدري. اما القاضي طرفق ما داروه، شنو فيها؟ شحال الناس تزوجوا الفاتحه، باقي الناس يتزوجوا الفاتحه، علاش ما يتزوج الفاتحه؟ جاو الناس اسيدي، والصلاة على النبي، جاو الناس، جاب شي وحدين معاه من الجامع، جاو، جا داك الدري، جات واحد امو مراة كبيره، جات جلسات، ما عندوش باه، جات قالت لها امو بنيتي انا بحال امك، جي عندي المحالي وتجلسي معايا بنيتي، راه كان امك عرفتيني، امك اللي ماتت هي انا هي امك. تعرفي الهضورات. السيد داروا الفاتحه، قال له دير هاد السيدة راه مراتك امام الله وحنا شاهدين حتى نهار دير الكاغيط، ولا الضالين امين. امشى السيد جوج بنيات، دا البنت لدارهم عند امو. تتقول ديك البنت بان ديك امو كانت الحياة حارة اللي عرفت ما عمرها عرفتها في حياتها. امراة الا بغات شي حاجة عندها السوار تهزاهم، الا بغات الزيت تتحل وتعطيها الزيت، الا بغات الملح تتحل وتعطيها الملح. وتعرف ديك العيالات تيكونوا كبارات، الشرفات كبار، حاضيه مرت ولدها، ها بنيتي اش تديري تما، اش تديري تما، اش الزيت يا بنيتي، اش لا لا لا، دوك الطبيصلات ما تقيسهمش، لا خلي ما خليهم تما، خليهم تما. طلع يا بنيتي نشري دوك الحويجات الله يرضي عليك، وهزي يا بنيتي كذا كذا، هزي يا بنيتي تا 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 بنيتي، تبت هذيك بنيتي وهذا تقص فيها، وفين خارجه بنيتي؟ حتى لو خرج ولدها، خرج مرته من جي تبقى تحاسب معاه، فين ديتيها؟ ومشينا هضرنا دورا، ايوا تبقى الدورة، وياك كنا خرجتيها، شنو شريتي لها؟ وجات غا واحد الصندالة ديالها في رجليها، انا ما الصندالة الاخرى باقا عندها، راه باقا مزيانة، ما الصندالة الاخرى، كل ساعة تخرج الصندالة، كل ساعة تخرج الصندالة، كل ساعة تخرج الصندالة، oui، وخصها تجلس شوية على الأرض، وانت كل ساعة جارة. وراه ما عرفت اسيدي، انا ما فهمتش الزواج ديالكم، كل ساعة خارج بها راجع بها، خارج بها راجع بها. تحسب ولدها اذا عامل مرته معاملة زوينة يطلع لها الدم. البنت في الدار بحال غا ضيفه، حاجة اللي بغات ديرها تقول شنو بغيتي يتم، شنو بغيتي يتم، شنو بغيتي يتم، بغيت كذا كذا، بلاتي انا غنجبدها لك. والله العظيم تيعرف ليها واحد السيد مسكين، كانت عنده واحد امه الله يرحمها مسكينه، كانت واش هنا واش هنا واش هنا واش هنا. واحد المرة شفت وجهها كي دار بالوشام. واحد النهار خرج هز حوايجو ودابز مع امو، مشى بحالته، وقال لي اخي عبد القادر انا تنتخدى. وانا امي ما عندها التريال، انا تنتقدى، امي عايشه معايا، وحمقت لي المراة. والزيت قال لي الزيت لا بغات ديرو في كوكوط غطيب، قالت تقول لها بلاتي بلاتي نعطيك الزيت، ها انت بارك بارك اويلي الزيت كله، الزيت ما مزيانش، وتسد عليه. تقول لها امي وخرجي لها الزيت، خرجي لها الملح، خرجي لها التحميره، خرجي لها الروينه. لا وليدي لا لا، كتخسر، خسران كاين ولا تخسر كاين. قال لك واحد الناس جبت لي واحد قرعه خاوية، قرعه خاوية ميكا، قالت لي هاي لقيتها خاوية. قال لها مالها القرعة خاوية؟ قالت لي ودير فيها الزيت ودير دارهم، تخوي فيها الزيت تكركبها وتزيد بها الدار، ماشي راه السكر وليت الباكيه مضروبة النص طاير. حمقتني. قال لي امي خرجت من عندها، قال غنبقى ندور معاها وخارج من عندها. هاد البنت مسكينة تتعاود القصة ديالها، لا ديك المراة جات ليها ديك العاقصه ام داك المجخمر ديال داك الحداد، صاحب الحداد خرج عليها، خرجها بقات عايشه معاه. تيجي سكران تيضربها، هو ديما سكران ولا تيضربها. لما تيضربها فين تتمشي؟ تمشي عند ختها، تتخبى عندها، تمشي عند بوها، لان بوها تيمشي تمشي عنده تردها في ديك الليلة. غير تمشي تقول لها ضربني ليا، قالت لي هزات ديك تيرد الدار، تدخل عند راجلك، تدخل عند راجلك يضربك وما يخليش من يضربك، قالت عند راجلك. ولا مشات عند اختها تتبات عند اختها، لان اختها تمشي داك الحداد ديال راجلها لا غدا يتلاقى مع الاخر في الكراج، تقول مالك معاه، تقول دارت ليا ودارت ليا ودارت ليا. تيجي هو تيقول اختك تمشي عند راجلها، تخرج تمشي عند راجلها، اي ان ديك البنية ما بقى عندها فين تمشي، فين تمشي هنا ولا هنا. حنا غنرجعوا للدري فاش حملات، حنا غنرجعوا في حملات ومشات للسبيطار ال maternité وحطاتو فعلا، قالوا لها الدري عنده اعاقه ما تيتحركش، والاخر قال ما تجيبيش ليا، وحطاتو مسكينه وجات. ولما حصلات ودخلنا حنا البوز داكشي، ولما تصنت لها بعد 40 يوم ولا تيفهم خاينه تيفهمتو كان بغيت ولدي، خدا ولدو، خدا ولدو، خدا ولدو دارو في الدار، تتردعو وتتحطو تتردعو تتحطو داكشي اللي فيها وداكشي تتردع الدري. دوز الدري من بعد ولا ديالو شي 7 شهور ولا 8 شهور، ولكن داك الدري بان بانه معاق، بان انه معاق. ولا الاخر تيفهم على هاد الدري، تيقول لها ديري من السبيطار وشوفي كي ديري معاه، ولا شوفي كي ديري ولا هذا ولا هذا ولا كذا، دير كذا وكذا. هذيك 7 شهور اللي دوزات معاه مع داك الدري، هو تيضغط عليها، الدري مسكين معاق وحنا معاه فيه غير الروح. هذيك الشارفه خدامه بنتك تخليه في السبيطار ولا جبتيه دابا، ولكن غديري معاه اللي غتربيه لها ما كايناش، لمن غتعطيه ما كايناش. واحد النهار داتو تتقول هي نقطة الحليب، قالت لهم بغيت نخليها الدري هنا، قال ما يمكنش، خيرية بغات تحطو ما كاينش، ما قبلوا منا حد. ولات محمله ومحمله الصداع ديال داك السكري، تيجي سكران في الليل، تيجي سكران وتيقول لها شوفي تولدي مرة اخرى انا قلت لك نخرج عليك، انت غتولدي لي غير المرض غير معوق ما تولديش. ولا ترد بالها من الولادة، رد بالها من الولادة. والدري مرة حداها تما وديك بغات تضغط. واش دار باها داك الزعيم ديال باها؟ فكر مزيان، باع الدار ومشى سكن مع مراته، لان مراته عندها دارها او دارهم، مشى سكن معاها. تتقول لي تفاجأت واحد النهار ضربني عاوتاني داك المسخوط، وهزيت الدري بين يديا وديتو دقيت، خرجوا الجيران قال لاباس، قال لا بايع الدار راه مشى عند مراته. ورجعات في ذاك الليل هز الدري، والاخر قال لها سيري فيك انت، هو سيري فيك انت، كنتي عند باك وسيري عند باك والله ما نحل لك. وبقات تما تطلب فمو وتتقول لها مو من الشرجم ها بنيتي ومشيتي عند باك سيري عند باك سيري. ولا تيقول له هو في ذاك الليل سيري داك الدري ديه شوفي ندي هذا جيب وحدك ونحل عليك. مشات للكوميساريه وقالت للبوليس شوفي حتى وحات ولدي شوفوا واش داروا ليا. ومشاو معاه البوليس وبقاو تيتفاوضوا معاه، ما عندهم ما يديروا يديو الحبس، تيتفاوضوا معاه تدخلها هي والدري. وقال لها شوفي نقول لك واحد القضية، بغيتي تبقاي عايشه معايا ونبقى راجلك وندير بك الكاغيط اللي باقي ما درناش، الدري تولد وصل 7 شهور في عمره ولا 8 شهور باقي ما داروش الكاغيط، حيت عندها 16 خصها قربت هي 17 ولكن خصها 18 كما قال لهم القاضي. وبقات هي ناسيه شمن كاغيط هو، شمن كاغيط يهمه هو سكيري مخربق كاع ما تيهضر في ذاك الموضوع. ولقاها من جناتي والناس لما ولد الدري عنده اعاقه نيتي لا بغيت نستر بها ما عندنا لا كاغيط لا والو، تا مو تا هي مساعدة في القضية. ومساعدة تقول اش غادي دير الكاغيط دابا، اش غادي دير الكاغيط وهي جايباك دار لي هكاك، ما عندك ما دير راسك، خليها هكاك جالسة هي ولدها. قالت البنت في ديك الحالة هذيك كما قلت لكم، واحد النهار البوليس مشاو دخلوها. قال لك ديك الليلة دار مع الشرط، قال لها خصك، انا دابا دخلتك ماشي خلعتيني بالبوليس، انايا هذوك البوليس اللي جبتي لي خلعتيني بهم، تعرف الشاف ديالهم، الشي داك الكبير ديالهم، انا صوبت لي الحديد ديال الدار ديالو، انا تيقول لي اي حاجة هاكون بغيت نعيط عليه ذاك الليل يجي، والله تي دوك البوليس والله تيخلي ضربهم، نوريهم يجيو عندي في الليل انايا. تتقول السيدة، تتقول بانه قال لها الشفرة صاحبي، ويجيو تما ويعايرهم ويسبهم وماذا، وقول لهم مرة اخرى يجيو معاك. قال شوف كي ديري الدري. هذاك النهار الاول اللي مشات عند باها ولقاتو رحل، صبرات، دازت عند البوليس وكذا وكذا، كما قلت لكم جات للدار. اذا بغات هي باها، بغات تلاقى مع باها، بغات تلاقى مع باها، تقول لي انا راه غادي نهرب ولا غندير شي حاجة، ولا شوف لي شي حل، ولا هاد الدري انت عندك الناس يشدوه في الخيرية ولا يشدوه في شي حاجة، وهادي دير بيا كاغيط، راه ما دايرش بيا الكاغيط، انا جالسة مع الراجل بلا كاغيط، اش تخربق انت دفعتيني ليه، انت اللي عطيتيني ليه، شو كدير معايا، شو كديروا معايا، اختي ها هو رجع بناني مابقاش نمشي عندهم، انت رحلتي، انا شنو غنبقى مع هاد خينا، انت شنو بقى صابر، علاش راسو صابره، حيدي غير الدري بالعنكي يدير لي غير كاغيط بعد نتسمى مرا مجوجه، شنو دابا انا مع الفساد، انا غادي نمشي عند وكيل الملك، غادي نشرب غنجرك حتى انت صافي. باها قال لها صافي سيري، انا غنجي نشوف معاه بعدا، ديري كاغيطك وداك الدري شوف كي نديرو ليه. مشات مضروبة وصابره ودخلات على الاخرى عاوتاني صحة، دخلت عليه وجلست في الدار جالسة. باها النهار الاول ما جاش، النهار الثاني ما جاش، النهار الثالث ما جاش، اسبوع تتسنى باها ما جاش. واحد النهار تهز الدري، هز الدري ومشى عند باها، قال غنمشي نحطو ليه تم قدام بابو، با اللي صيدني مع هاد خينا هادو، صافي نتفك من هاد الدري ونتفك من الاخر اللي بغى يكون، انا عييت. هز الدري مشات عند باها، تلاقات باها في الباب جايب الدري، قالت لي ماك ما جيتيش عندي، قلت لها جيت على مشكلتي. انا لا، قال مشكلتك بينك وبين راجلك، راه كاين، راه قالت لك القضية نهار ديري تقربي اجي عندي، ودابا عندك قربتي 17 ولا 17، سيري انت ويا عند القاضي، لا جاي عندي انا قدام داري. خرجت مراتو تتقول لها وبغيتي تجي، لا جيب الدري، خلي الدري تما وجيب وحدك، لا جيبها هزها مسكين غتقتليه. قالت لها الدري هذا بغيت نخلي لكم هنا، غنخلي لكم انتم، حطيتهم قدام الباب، حطيتهم قدام الباب وزادت مع الطريق. هذاك النهار وما كاتب الله كما حضرت لها المعاينة الاولى ديال الدري، فاش لقاتو، فاش رماتو خلاتو في الزنقة، حضرت ليها بداك النهار فاش دات الدري حطاتو قدام الاب ديالها قدام بابو. واش دارت؟ مشات عند واحد الملحن قالت له اعطيني جافيل، هو واحد القنت وبقات تشرب في جافيل، تشرب في جافيل، يطرد الجافيل خلاتها غير شوية وبقات غادا في الزنقة هكا وهي طيح، باف طاحت. حنا كنا في كوميساريه الحومه ديالنا فين وقع الواقع، الحومه ديال تابعه الدائرة ديالنا، ومولي احمد قال لي السي خراز سير شوف واحد التدخل شي وحده طيحه في الزنقة. مشيت وصلت لعين المكان، قال لي ودي ردتها l'ambulance، مشيت وصلت عليها داخل سخفانه هكا تيقيوها ريحه الجافيل عاطيه منها، والبنت مزوزه ما عرفتهاش انا في الضربة الاولى ما عرفتهاش. ثم لا قال لك دارت محاولة انتحار، شربت جافيل، شربت جافيل، هذا هو. علاش شربت جافيل ما عرفت. اتصلت بالنيابة العامة، قال لي السيد الوكيل، قال لي السي خراز خليها شوف الى عاشت، راه تعرف بان الانتحار ممنوع، انتحار معاقب عليه، محاولة انتحار معاقب عليه، ماشي انتحار، أما انتحار راه معاقب عليه، انتحار اللي انتحر راه معاقب عليه عند الله، راه اللي انتحر راه كاين قانون ديال الانتحار في الشرع. الناس الفتاوي والناس ديال الدين تيقولوا بأنه اللي انتحر راه ما تيصليوش عليه، وحنا تيقول لك حنا راه خص الواحد يديو للروضه ما يقولش ما يصليوش على النبي، ما يقولش الله اكبر ولا شي حاجة، بقاو غاديين ساكتين ويديو عدد قليل، يديو غير 4 يدفنوا ويجيو بحالهم وما يقربوش عليه. هذا في الشرع، لان الواحد من تينتحر معناها تيقول ليه هكا ربي الروح ديالك ما بغيتهاش، هاك روحك. اذا ما يصليو عليه، ما يقراو عليه، ما يحضروا الجنازة ديالو. هذه باش تكون في الراس ديال الانسان. وفي القانون تيقول اللي انتحر تيعاقب الله، وفي الشرع في القانون الوضعي اللي انتحر او اللي دار محاولة انتحار جريمه، محاولة الانتحار جريمة ومعاقب عليها. اي شي واحد بغى يقتل راسو وفلت خصك تقدمو للمحكمه، المحكمة تتصرف معاه، دير الحبس ولا شو غيديروا معاه، mais معاقب عليها. هذه جريمة تاع الجريمه. فاقت السيدة بقات ناعسه، دوزت شي يومين وهي تما، عيطوا علينا قال لك السيدة راه فاقت، راه خاده تهضر. مشينا جبناها لل commissariat، جاو ال commissaire عرفتها، قلت انت اللي كنت رميتي الدري الصغير واحد المرة داك الحداد قالت لي انا انت اللي رميتيه. ايوا علاش رميتيه؟ هي تبدا تعاود ليا، عاودت لي اللي عاودت لكم. عيطنا على اختها، اختها تتاكد لينا التعاود ديالها كيفاش اختها عيط فقره، كيفاش ديك باهم اللي ناض مات تمهم تزوج وحده ما يمكنش هذيك حتى مات باها حتى مات تمهم عاد عرفها، ديك اللي تتقري محاربة الامية زعما حتى مات المراة عاد هو تعرف معها في الجنازة. لا باينة كانت تعرفها فاش كان في الجامع، فاش كان في الجامع هذيك غا جات الطريق داك الموت ديال با داكشي اللي بغاو. ناض تزوج ساس البنت الاولى مسكينه خير ساسها بعدا في حياة امها مريضه وساسها صيفطها. البنت الثانية لعبوا ليها حتى ما بقاش تتقرا حتى ولات والو، حتى صيفطها للسقاد الاخر. ها جريمة هذه، جرائم هادو. البنت دارت محاولة انتحار جريمة. ذاك الراجل اللي ما بغاش يدير بنت الكاغيط او معطل الكاغيط، خلى ذاك اللقاء ديال جوجوهم بلا كاغيط جريمة. شوف شحال من جريمة، شوف شحال ديال الجرائم. تيقولوا حنا غير قصص عادية، هادو ناس وقعت لها وقعت لها وقعت لها، ومن جريمة جرائم مستدامة ترتكب، جرائم في عائلة وحده. شوف شحال من جريمة. ذاك المجرم ديال بام هو الاول، ذاك المجرم ديال بام هو الاول. جا مع ديك خيتي، انا قالوا لي الناس بقاش تقول ديك السمية، ديك خليلته وديك قرينته، هذيك تصاحب هذيك اللي معاها، مشى معاها بيع الدار باش يقضي على البنات، يسد لهم ذاك الباب، ولا هي قالت لي بيع الدار باش ما يورثوش، وداتو هي لدارهم ولا دارها سكناتو مع راسو تما. سربا البنات هذيك عطاها لواحد الشيباني مطلق حداد مجخمر سكيري، الاخرى عطاها البنات اللي خدام معاه حتى هو باش يتهنى منهم. هذيك مسكينه في العذاب، جوج توام وبنيه مركباها واحد الدار ديال الورثة صغيرة، ديك الدار فيها شي 60 متر، واحد الدروج والله ما طلع فيهم ماريو، طلعت فيهم انايا والله ما طلع طابله طلع جن. ساكنة في واحد البيت، شكون سببهم؟ باهم. ديك البنت دارت محاولة انتحار، في غترجع مسكينه محاولة انتحار، ما عندها لا كاغيط لا مولاي بيه مع الراجل غترجع ليه، حيت عيطنا عليه تا هو على ديك بغات تنتحر، وعيطنا عليه تا هو تصنتنا عليه باش نشوفوا الدوافع زعما، باش نديروا في مسطرة السيد وكيل الملك الدوافع والاسباب اللي جات هاد البنت باش دارت محاولة انتحار وكذا وكذا. عيطنا لاختها، عيطنا لديك، قلت ليه تصنت ليه، قلت ليه جيب امك جيبها، بغيت نشوف امها شي يعاودوا عليها، نشوف امها. جات واحد العقروشه ديال مو وهي تجي، يا وليدي كنت نقول لها حتى حاجة بينها وبينهم، انا مقراهم، انا بعدا منهم، انا تما كنت درتها بوحدك، تقول ما طيبيش ليا، انا ما طيبيش ليا، صافي انا قريني عندي بيتي جالسة فيه. تنشوف تنقول هادي دابا لاش بقات صالحه كاع، لاش باقا صالحه، لاش اش جالسة تدير تتقرب ديك البنت، ها هذاك ولد هذاك السكيري خانز بالشراب حالته حاله. اش غنقول على هاد البنت مسكينه؟ كلكم تتقول لي دابا تتسناو نقول لكم اش وقع ديك البنت، فين مشات، فين هذا فين هذا. صنتنا ليها وقدمنا لوكيل الملك، مشات تلقى وكيل الملك، مشات في حالتها، مشات في حالتها البنت. ما بقيت انا سولت عليها لا فين مشات ولا فين جات، وماشي شغلي، انا خدمنا خدمتنا، عرفنا قصة ديك البنت كاملة مسكينه كما عاودت لكم. اش غندير لها انا لما خرجت من المحكمة؟ ما عرفت فين مشات، ما عرفت، ما عقلت، ما عرفت فين مشات. شي 3 سنين و4 سنين، شي 3 سنين والله العظيم، شي 3 سنين او 4 سنين والله العظيم. واحد النهار مشيت غادي ناكل في الشارع العام في واحد المطعم، وكان الصيف، وذاك المطعم تيبيع الحوت، وعنده الداخل ديال المطعم وعنده قدام الباب كاين الطوابل، حيت الصهد انا واحد صاحبي جلسنا برا قدام الطوابل، تنشوف واحد خينا واحد ال garçon. في مدينتي دابا في قنيطره. اما القضية اللي وقعت في مدينة قبل منها كنت خدام فيها في القنيطره، تنشوف واحد ال garçon القهوه، دوك السربايه تيتصيبطوا في المطعم، تيقول له هزي ولدك من هنا وهزي ولدك من هنا، وانت ما تخليش الناس من يدوزوا، هزي ليه، هزي شوية ليه، واللي بغى شي حاجة راه يعطيها لك. واه، وتجي للباب، تعرضي للباب، تقول مشي شرك، بعد مني، بعد مني، ماشي قهوة ديالك، انت خدام. مرات تتلاج مع مرات، هو جا قرب حداك، ليش بغيتي عندها توز؟ جلس اصاحبي. قال لي غنسخط الوالدين. هذه هذاك المعوق دار واحد المعوق، راه تطلب به بالعانيه، تشرب هذه مازال مع l'alcool، المسخوطه هذه ديما. قلت لي صافي خليها لك، خليها لك، بعد منها، صافي خليها. كحزت كحزت، صافي دخل فحالك. دخلت بقيت تناكل، ومن كنا خارجين من القهوة رميت عيني ليها، قالت اخويا عاونا. رميت عيني ليها وهي تقول لي السي الخراز لاباس؟ لا لا، دور معانا. لا هي ندور معاها، انا نشوف شي واحد الدري صغير داير هكا، صغير دايرها كروسه. قلت لي انا مضروبة هنا، مضروبة هنا، واحد الحالة بالسخاء، 4 سنين، يا 4 سنين ما شفتهاش. وانا عقلت، قلت لها انت مرت داك الحداد؟ قالت لي ايه. داك صاحبي تسنى. قلت لها اش درتي معاه؟ واش درت معاه؟ ما خلاونيش ندخل الدار، ما ندخلش من المحكمة، والله ولد الحرام ما خلاني ندخل الدار. وبا جا وجا البوليس، قال لي هزي ولدك، وعطاوني الدري وهاد. المهم بقيت تنبات عند واحد صاحبتي، تنبات عندها مسكينه، وهي اللي جابتني هنايا. جينا للقنيطره، حتى هي بحالي تتسعى باب الله، تتسعى حتى هي مسكينه، ما عندهاش وعندها غير كروسه، وتنسكن معاها دابا وهذا، وانا خويا تنترزق الله به وداك الشيء. قلت له علاش تتشربي؟ راه قال لي هذا تشربي. خويا بغيت ننسى، تنسى وصافي. اش تنشرب؟ تنشرب الماحيه، تنشرب l'alcool، اش تنشرب؟ راه النهار كله نجر هاد الدري هذا، راه هو اللي معيشني. دورت معاك يا نعم، سلام السي الخراز، الله يخليك وليداتك. شتي فين قال؟ شتي فين وصلات؟ والله الا لقيتها بالدري مسكين، داك الدري باين غير راسو داير هكا، عنده شي 4 سنين ولا 5 سنين ولا ما عرفتش عنده مسكين، دايرها. لا باقي حي الدري؟ قلت لها بقى حي. وزيتي هاد المدة ورحلت من تما ورحلت به وجيت به للقنيطره وكذا، وتنسعى به وما عندي فين نطلقو وما عندي فين ندير. وجهه ماشي هو هذاك، فيها شي ضربات بحال شي cicatrice بحال براو، شي واحد الضربة مسكين تدارت ولا ما عرفت، حتى حاله ضعيفه. بحال اش غندير لها؟ ما لقيت ما ندير. ظروف كاينه، ظروف ياك، كاينه ظروف. وهذه وما عندي ما نسمي الحلقة الا كاينه ظروف، كاينه ظروف. كل واحد شفتو في الزنقة في شي حاله، انا جي عاودك كيفاش وصل ليها راه قصة، انا جي عاودك كيفاش وصل ديك الحالة راه قصة، قصة. انا ما تنشوف شي وحدين تيشربوا l'alcool في الزنقة بوهله، تنقول الله يحسن العوان على اي حال، تنقول ظروف هي جابتهم داك القنت هذاك، ظروف، ظروف ولا بساله، ظروف ولا تصارى بحال دوك هما المخدرات تصارى. مشي كان لاباس عليهم، مشي البوفا ومشي الكوكايين ومشي لا تجديد الفايت، ماشي ظروف هذيك تصارى. اما هادو ظروف تتوقع. شوف باش تكون كاين جرائم متعددة في عائلة وحده، جرائم، سلسلة ديال الجرائم، باقة من الجرائم. ابوها شتي الجرائم اللي دار من تحتها، هما الجرائم من تحتها. مرتو مريضه ودير علاقة مع ديك خيتي في الجامع، ونهار مات المراة جات المراة بقات مقابله اليوم، تدخل بشوية بحال جات لدارها، تدخل بشوية بشوية ولات مقابله الدار، واش كذا، هو ضرب الكاغيط. هو داير جريمة ديال الفساد معها وعلاقة لا شرعية مع ديك خيتي، غير مات مرتو يجيبها، لم يكن هو اللي خربق مرتو الدواء، يعلم الله يكون هو اللي عطاه شي دواء مقلوب باش يستر بها، parce que كانت مسكينه تاعو ديك المراة كانت عندها مرض مزمن، غير مجبده في الدار، بغى يحيدها، غير يحيدها وجاب الاخرى، 6 شهور تزوج بها مزروب. بحال داك اللي بغى يتزوج من العزايات، بحال هذا مات ليه المراة وتزوج من العزايات، زعما من دوك العزايات تيبقى يشوف شكون اللي غيتزوجها. واخا تيبكي تيقول او مرتي ومرتي حبيبتي. من تجي شي مرا خايبة تسلمي تيقول انت ما كاتب الله، الله يصبرني. من تمشي شي مرا زوينة تيقول اختي عايشه، شوفي اختي عندك، اختي فاطمة، وراك اختي وما تفوتونيش وما تفوتونيش، زعما عقال البريق. هذا تا هو من تما نيت سلبى الزواج وسلبى بنات بجوج مساكن. كاين اللي تيبغي يخرج غير بناتو من الدار. انا تعرف واحد عنده اربعة البنات، وحق الله العظيم نقول لكم ملكات ديال الجمال. وسربهم واحد السربيه وجوجهم واحد الجواج، داروا الكاغيط، غير هو لا عرس لا هادي لا ديك. الاولى بام، جا واحد الثانية بام، الثالثة بام. الناس تيقولوا ويلي ويلي على بنات كي دايرين. وغا شي واحد يضحك ما يعطيه بنته، ونحيدهم عليا ونحيدهم عليا. جوج مساكن مطلقات وجوج عايشين في الويل، تعرفوا انا والله الا جوج مطلقات وجوج عايشين في الويل. اسربا با بكري كان غاتي يعطينا ما تيديرش. كاين اللي تيجوج بنته ما تيديرش حتى فين غادا، خصو يتسل، يتسل. كاين تيجوج ولده وما عرفوا حتى باش غيتزوج. سيدي يتزوج يبعد مني، يتزوج براسو معاه الله يعطيه الخلاق مليانة، تزوج براسو هو وياه. كاين اللي يجوج بنته، وا سيدي تزوجت تهز راسها، واش بقى عندي هنا جالسة معايا هنايا، اش غتجلس دير معايا؟ اش الراجل قلت لي ديها، ما يسولش ما يسقسيش، تيقول لي راه العرس ما عندناش، خصنا في شي عرس داها. هذاك كنحيدهم، حيد البنات بجوج باش يخلي الوقت خاوي ديك المراة ديالو. المراة كي تيقولوا قلباتو، جرات على البنات ودات ليه الدويره وقالت لي واجي تسكن عندنا والدار تيسع بيتنا بوحدنا، وبيع عادي. باعوا. قال لي واحد السيد ما بقى لا خضار لا مولاي، ما بقاش. قال لي باقي بديك الحياة ولكن الخضراء وداك الشيء ما بقات لا خضراء لا والو. وما يمكنش بعد ديك المراة اللي استطاعت تحيد لي بنات وتحيد لي الدار غادي تهلا فيه. نتمنى من الله هذه الرسالة توصل وهذه الحلقة تعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله. كنت خدام وكنت ديك الساعة مع واحد الفرقة، حنا شي 25 واحد، كانوا عزلونا وكانوا بغاو يصاوبوا واحد la brigade anti-commando، brigade فرقه ضد العصابات. وكانوا دارونا المهمة ديالنا الوحيدة هي الرياضه. كنا تنديروا غير الجيدو في la CEMI 1، اللي تعرف la CEMI 1 في الرباط، اللي كان معنا السي الشرتي، اللي دابا ما قلت السي الشرتي راه تعرفوا بزاف الرباطيين، تعرفوا الناس ديال اللي كانوا تيديروا الجيدو، لا بوليس ولا غير بوليس، تعرفوا الجامعة الوطنية للجيدو، تعرفوا السي الشرتي الله يرحمه راه توفى. كان واحد الراجل كبير وعلى يدو خرجوا بزاف ديال les judokas في المغرب، طلعوا بزاف ديال الناس ديال الجيدو. وكنا هو اللي مكلف بينا تنديروا الجيدو، تنديروا les arts martiaux، اي تنديروا دوك، كنا تيعلمنا فنون القتال. هذه هي المهمة ديالنا لمدة عامين كنا تما. ومن بعد كملنا عامين طلقونا في المغرب، كل واحد مشى للمدينه. كنت انا مشيت ديك الساعة تطوان باش يعلم الجيدو، يدرب الجيدو للبوليس الاخرين اللي بدوك المدن، شي مشى لكازا، شي مشى للرباط، كل واحد فين مشى. انا مشيت لتطوان CEMI 9، فرق تدخل متجول رقم 9 مع السي الخباز الله يرحمه، commandant الخباز. هادو الناس اللي كانوا قلال بكري وكانوا معروفين. هاد الناس هادو اليوم كثروا بزاف ديال المسؤولين، على ما بقاو شي بعد الناس معروفين. المهم كانت حدايا واحد الجاره، هذيك الجاره كنت ساكن وانا كنت ساكن بوحدي وانا كنت عزري، وكانت واحد الجاره عندها واحد الراجل كيصوب الصناعة التقليديه، راجل وطني مغربي قح كما تيقولوا. الناس ديال الصناعة التقليدية راكم تتعرفوهم وتعرفوا كلامهم، الحوارات ديالهم، التقشاب ديالهم وكذا وكذا. راه اللي ما عرفش هاد الناس وبغى يشوف هاد الناس غيشوفهم، راه كاينين في طنجه، كاينين في فاس، كاينين في مكناس، كاين في المدن العتيقه. الناس ديال الصناعة التقليدية حديثهم وكلامهم وضحكهم وكذا وكذا، اللي للاسف بدا تيندثر هذا الشيء بشوية بشوية. كان هذا الراجل عندها قلنا كما قلنا الصناعة التقليديه، وكانت المراة مقابله الدار ديالها، ولكن كانت هي عندها واحد الخدمة تدير بعض المرات قدام الباب ديالها، تدير الطرز، تطرز دوك المنادل ديال الطابله، les serviettes دوك اللي تيديروا ديال الطابله، وتطرز دوك les nappes، تطرزهم داك الطرز البلدي المعروف. تجلس تما تحت واحد الشجيره عندها في بابها قدام الباب، دار قديمة. كنا ديك الساعة في باريو، وكانت ديك الساعة ساكن في ديك الحومه تما، وكانت ديك السيدة قدام الباب ديالها، دار قديمة بابها مقوس قديم، وكان قدامها واحد الشجرة ديال الليمون ديال الحمض، وحدها واحد الشجرة ديال واحد العنبه، وديك العنبه مظلة شوية هكا على الباب، وكانت المراة تجي تحتها تبقى تطرز. ديما كنت ندوز تنسلم عليها، صباح الخير، ندوز مسا الخير، صباح الخير، مسا الخير. كانوا عنده ذاك السيد عنده ثلاثة د البنيات، جوج تيقراو وحده صغيرة في الدار. تنعرفهم، تنسلم عليهم وتندوز. ديك الساعه كنت تندوز بديك الكسوة ديال ال survêt ديال الرياضه، بعض المرات تندوز بالكسوه ديال البوليس، كنت تلبسوا ديك ال treillis ديال ال CEMI تندوز. المهم كان ديك الساعة كما قلنا كانوا البوليس شوية قلال، وكان البوليسي من تيدوز في واحد الحي ما تيدوش، ما كاينش بزاف، وكان شوية تيكنوا ليه الناس الاحترام اكثر من دابا. تيحترمونا الناس اكثر من دابا، كانت عندنا واحد القيمة اكثر. وراكم تتقولوا انتم تتلقاوني في الطريق تيقول الناس وبكري كانت عندكم قيمة وكانت كذا، كانوا الناس عاطينا واحد القيمة اكثر للبوليسي في ذاك الوقت. وذاك الوقت كانوا تيحترمونا الناس بزاف، تيوقرونا، وكان عندنا تمشيو بالكسوة تحسوا بواحد الشرف، تحسوا حاملين على كتافنا ومفتخرين بها. وكان ديك الساعة ذاك السيد بعض المرات ذاك الراجل تندوز عنده الحانوت او تندوز الحانوت وتعيط عليا اجا با خراز، اجا ولدي خراز، لان كنت باقي jeune. وتنجي وتنشرب مع اتاي تيصابوا تما في الحانوت. وبعض المرات مرتو تنكونوا جالسين تجي مع الربعه تجيب شي حليوات ولا شي حاجة بلدين مصوباهم، كنا تناكلهم تما، بقى يعاود لي ونعاود ليه. مرة تجي بنته اللي كانت تقرا في الثانوي، مرة تجي بنته الصغيرة لان عنده غير بنيات. وكانوا هاد البنيات هو تطوانيين في الاصل والاب تطواني. وحنا اذا غنقولها يمكن غتجيكم ابتسامة، لا احد ينكر جمال التطوانيات، النساء التطوانيات حتى الرجال. حنا نهضروا على النساء التطوانيات. الجمال ديال المراة التطوانيه كان ينازع، كانت بحال تتحارب التطوانيه مع الفاسيه مع الصفريويه. الناس يقولوا الزين الشمالي هو الزين التطواني، انت لا الزين الشمالي هو الزين الفاسي، لا زين هو الزين الصفريوي، لا زين. كان في المغرب مدن معروفة بالجمال، من جمال المراة. وكان هذا الراجل هذا عنده دوك البنيات زوينات بثلاثة، زوينات تصلح عندي. كان هذاك الراجل عنده شي مشاكل تيعاودهم ليا مرة مرة. بعد النهار تيولي يلاه ما عندهم مالين الضو، راه الضو تقطع البارح، مشيت عندهم ما جاوش عندي، تيمشيو تيحترموا لي مالين الضو، تيجيو يصابوا ليه. السي خراس يطلب لي بعض الحويجات، شي مساعدات ماشي مادية ولكن مساعدات ادارية. بعض المرات بغيت نصاوب للبنت واحد العقد الزياد تمشي انا وياه، بغيت نصاوب للمراة la carte تمشي انا وياه. كانوا كعلاقه وصداقه بيناتنا. كان بعض المرات هو تعطيني شي حاجة هكا، هاد الصنطه شوف شو ديال رجليك مزيان، هاد الصنطه تعطيني شي صنطه ولا شي حاجة ديال الصناعة التقليدية، اولا شافني شي حاجة تنشوف فيها مثلا بحال هكا شي حاجة صوبها، تيقول لي زوينة هذيك، تنقول اه زوينة هذه صوبتها، تيقول لي خذها. كانت العلاقة بيناتنا. وكان مسكين تيعاود لي اسرار وعاود لي حياته والتاريخ ديالو. حتى لواحد النهار ما عمر ذاك الراجل دق عليا لداري، ما عمر مراتو دقت عليا، ولكن ذاك النهار جا دق عليا. تفاجأت لما خرجت عنده، قال لي ودي راه المراة عندي بغات تهضر معاك. قلت ليه إيه؟ مشيت، قال لي يلا معايا. مشيت دخلت لدارو، كانت اول مرة دخلت لدارو، دار بلديه بحال الرياض، ولكن الرياض صغير، دوك القواص وداك الجليج وداك الشيء، دوك الدور ديال تطوان القدام وديال طنجه القدام. ودخلت عنده ولقيت مراتو في واحد الحالة ما عجبتنيش. هو يقول لي ها انت لاله عاودي لي، يلا عاودي لي انا غنصاوب لكم اتاي. قلت له انا ودي غير جلس دابا، الحالة هذه ماشي ديال اتاي. قال لي لا اسكت نصاوب لك اتاي. مشى هو يصاوب. قالت لي شوف انت راك بحال ولدي وك بحال خويا وانت جارنا وعندنا فيك واحد الثقة وعندنا، انا بغيت نعاودك شي حاجه، انا مزوج فيك، بغيت نعاودك شي حاجة وكذا كذا. قلت لها ايه شنو كاين؟ وانا قبل ما هذاك اللقاء كنت congé، قبل ذاك اللقاء كنت خرجت congé شهر ودخلت يلا شي يومين هو جا عندي. قلت لي سي خلاص قلبنا عليك، قال لي انت congé وتسناك حتى جيتي. قلت لها هي والو بس. وهي تعيط على بنتها الكبيره، قالت لها اجي. وديك البنت كانت ذاك العام غدوز الباك، ذاك العام غدوز. وهي تجي ديك البنت عندها، ديك البنت مضروبة في عينيها، عندها شي ضربه في نيفها، البنت مضروبة هنا في هذا. شكون غي يعني في هاد البنت؟ شكون اللي غيضرب هاد البنت هاد الضرب هذا؟ شكون اللي غيضربها؟ باها نعرفو ما يضربهاش داك الضرب، ما ضربهاش. شكون اللي ضربها هاد الضرب؟ قلت لها مالها مالها، شنو وقع لها؟ قالت لي عاودي ليه، يلا عاودي ليه. بقات البنت ساكته. قالت لها قلت لك عاودي ليه مالك؟ وهي تعاود ليا. قالت لي لا، وهي تقول لها قولي ليه. وهي تقول لك المراة قالت لها السي خراس راه يومين البنت غابره عاد جات. اويلي يومين، يومين وهي غابره، بنتي راه عاد جات يومين. وديك اليومين اش درتو؟ قلبتو عليها؟ لا كنا تنتسناوك تجي. شنو تتسناوني وانا كنت congé؟ فوقاش غبرت هاد البنت؟ قالت لي بحال نقولوا. الاربعاء والخميس اللي فاتوا، وانا جيت نقولوا السبت. قلت لها تتسناوني انا من نهار خديت congé؟ قالت لي لا، راه عاد وقع لي هذا الواقع، راه غير الاربعاء والخميس، دابا انت جيتي اليوم السبت، تنتسناوك شي حد قالوا لنا غتدخل الخدمه، سولنا لك قال لك راه غتدخل، علاش جينا عندك؟ قلت لها شنو؟ قالت لي كنت دايزه. قلت لها، قالت لي وحدين وقفوا عليا بالطوموبيل، واحد هز واحد الورقة في يدو وقال لي اجي نسولك اختي على واحد العنوان. انا وقفت، واحد نزل من الطوموبيل من اللور، هزوني يدخلوني الطوموبيل اللور، زيدي قدامني سدي لي فمي، ودوني لواحد الدار لهي خارجه طريق. قالت لي في طريق الرباط تطوان، طريق الرباط اللي خارجه على الجبل ديال هذا في الخلا. ايوا واش داروك تما؟ او خلوني مع واحد السيد تما. واش دار لك هاد السيد؟ ضربني وهكا وتكرس عليا وبقى ساد عليا يومين، والبارح طلقني، جابني تا قربني هنايا وطلقني من الطوموبيل ونزلت وجيت للدار. جيتي في النهار ولا في الليل؟ قالت لي بلاتي اللي جات طاح الليل. مشيت عند البوليس؟ لا لا. علاش مشيت عند البوليس؟ كنتسناوك. واش هاد القضية اللي فيها تسناوني؟ القضية ما فيهاش تسناوني هادي. كنتو تمشيو عند البوليس اصاحبي. شنو قال لي؟ السي خراج جاب بوها مسكين حطاتها. قال لي السي خراج غنقول حنا ما تعرفوش في هادشي. ويومين والبنت غايبة ويومين السي خراج. قلت لهم الله يرحم والديك سمحي لي نهضر معاك. قالت لي لا، جلسي لي في المرح خليني نهضر مع البنت بوحدها. انا ما تسطتش ليا القضية ديال البنت، ضربوني طلعوني داوني يومين انا جابوني حطوني، خليني نهضر مع البنت بوحدها. قالت لي واخا. جلسات البنت، شوفي الله يرضي عليك، شوف قولي لي الصراحة فيك انت وشكون اللي ضربك، قولي لي فيك انت وشكون اللي ضربك، عاودي لي غير قولي الحقيقة. قالت لي دازوني بالطوموبيل اللي قلت لك. شحال من واحد؟ ثلاثة. فين داو؟ داوني عند واحد خلاوني تما. وشدني تكرفس عليا. بحالاش تكرفس عليك؟ شنو تكرفس عليك؟ عاودي لنا شنو تكرفس عليك. المهم تكرفس عليا وصافي. ندوك عند الطبيب؟ لا لا بلا ما تدوني عند الطبيب. علاش ما ندوكش عند الطبيب؟ الطبيب يشوفك. علاش غدوني عند الطبيب؟ نديوك عند الطبيب نشوفوا هذا عنده شهادة طبية. واش عرفتي هاد السيد فين كاين؟ قالت لي انا ما نعقلش حيت كانوا سادين لي عينيا. عقلتي على دوك الناس؟ لا ما نعقلش. عقلتي على الطوموبيل؟ الطوموبيل الزرقاء. اش من نوع الطوموبيل؟ اما عرفتش من نوع، ما تعرفش انا في الطوموبيلات. ça veut dire حتى حاجة، ça veut dire ما عطيتينا حتى معلومات. شنو غنديرو؟ نوقفو نسكتو نقولوا الله يلقيها لهم، ولا عاودوا تلقاو ليك، ولا عاودوا تلقاو البنت اخرى وداو قتلوها كاع. يلا وتشدوا وقول لهم البنات اللي تكرسوا عليهم، قول فلانه ويجيو عندك، وانت يلا غدوزي الباك، وانت شوف حالتك كي دايرة من مضروبة. شنو تقول لي انت هاد الهضرة هادي؟ شنو تقول هاد الهضرة هادي؟ خلينا من الله يحبك المعقول صافي. لا سيري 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 في ذاك البيت، سيري سيري الله يحبك. عيطت على با امك اش غديروا الشريف الله يرحم والديك، هادشي راه دخلني فيها انا شوية ديال التخربيق. البنت ما عاقلة ما عاقلة ما عاقلة ما عاقلة. البنت خصنا نديروا لها شهادة طبية، والبنت خصنا نديوها عند البوليس صافي. قال لي ولي بان لك نديوها السي خلاص، لي نديوها. كانت عندي هذيك الساعة واحد سيم كامل، واحد السيم كامل تعقلوا السيم كامل، كنت تيقول لك الرالي زعما ديال واحد الروايد شوية غلاض الشباب. انا ديك الساعة ديال الطوموبيل وعندي كريدي ديال التلفزيون ديال الطوموبيل، وانا تنتخلص نهار نتخلص ما قادني حتى l'essence ديال ديك الطوموبيل، كانت l'essence ديك السيمكا كان ما كانوش تيخلصونا مزيان. وشنو كتبوا لي؟ sport يلاه جالس la salle. المهم عندي انا واحد صاحبي تعرفو في السلطة القضائية، محسن الله يطول عمره، راه باقي في الحياة، واخا تنتصل به بعض المرات تيقول لي راني عيان بغيت نشد la retraite. هو كان ذاك الوقت صاحبي، عارف انا وياه، وكان تيجي عندنا la salle، واخا هو كانت la PJ تيجي نخليهم يدخل la salle ديال السيمي تيتريني معنا وداك الشيء. مشيت عنده، تلقى عنده الساعة ما كانش les portables داك الشيء. مشيت عنده قلت له السي محسن لاباس بخير؟ قلت له اخو واحد البنت اش كاين اش كاين اش كاين؟ قال لي فينا هما؟ قلت له ما عندي في الطوموبيل. قال دخلهم، دخلته كان هو inspecteur. انا ديك الساعة ما كنتش تعرف ما بين مفتيش والضابط والصفة الضبطيه وكذا، لان حنا كنا ديك الساعة في ال tenue، ما كناش في la PJ. دخلت عنده، بقى تيسولها تيسولها تيسولها. قال لي: السي خراز، ديو البنت، ديروا لها شهادة طبية وجيبها لعندي. دينا البنت، بقيت غادي انا، مشيت للمستشفى العمومي، ولكن بغيت طبيبه، انا بغيت طبيبه. وخا لقينا واحد الطبيب، قال لك: اش عندكم؟ كذا كذا. قلت له: واش ما كاينش شي طبيبه؟ قال لي: لا، الطبيبة غتجي حتى 4 تشد عليا les urgences. قلت له: واخا، حتى 4. انا اللي خدام تنخطط لديك البنت. مشينا، قلت لها: حتى 4 ونديو عند الطبيبه. مع 4 ديتها، رجعنا البنت ودينا عند الطبيبه. قلت لك الطبيبه: الله يرحم والديك اختي، انا غنعاود لك. جلست انا ويا هذيك الطبيبه. قلت لها: اختي، لان ديك الساعة كان شوية الاحترام، مشيت الكسوة ديالي وكذا. قلت لها: اختي، الله يرحم والديك، هاد البنت، هاد القصة قصة قصة كما عاودت لكم. قلت لها: دابا هاد البنت، انا بغيت جوج حوايج نعرف. هاد الضرب راه باين الضرب اللي فيها، وغتعريها باش تشوفي شي ضرب اخر ربما فيها انا ما شفتش، وغدير شهادة طبية على الضرب كامل، الله يكثر خير. ولكن بغينا نعرفوها، هذا اللي داها وتكرفس عليها وكذا وكذا وكذا، واش البنت عازبه؟ هذه الحوايج الاساسية خصنا نعرف، هل هي عازبه او ان المعني بامر افتد بكرتها. قالت لي: صافي، كون هاني. شكون اللي جا معاها؟ قلت لها: امها. قالت لي: قول لما تدخل. قلت لها: انا نقص برا. قلت لما دخلي، قلت لما دخلي وسدي فمك، خلي الطبيبة تخدم. دخلت ديك الطبيبه، بقينا جالسين انا وباها. باها مسكين غير جالس ساكت، وكان راجل ساكت حتى هو، كان راجل ساكت. الناس ديال الصناعة التقليدية ما فيهمش هضره بزاف الا قلال، ما فيهمش هضره بزاف، لان الناس ديال الصناعة التقليدية تيكونوا يخدموا، عندهم واحد العالم بوحدو. اذا تيخدم النحاس تيخدم فعلا، كاع ما يهمو اللي دايز واللي غادي، تيخدموا النحاس وعايش بوحدو. اللي تيخدم شي حاجة عقادي بوحدو، اللي تيخدم، هادو هما الناس الصناعة التقليديه. تا هو كان راجل ساكت ساكت، ما عنده اصدقاء، ما عنده هادي، ما عنده هادي، الا اللي قراب ليه في الحرفه. كان حدايا في ذاك الدار السبيطار ساكت ساكت. ما عندي ما نقول ليه، انا لاحظت ما عندي ما نقول. شكون نقول؟ واش بنتك؟ واش بنتك؟ واش بنتك؟ ما خنزيد عليه، هو مسكين ساكت، هاز ضربته في قلبه ساكت. واحد الوقت عيطت لي الطبيبه، قالت لي: الشريف، اجي، الله يعطيك الصحه، اجي. عندها مكتب الفحص هنا وعندها واحد البيرو لهيه. قالت لامها: صافي، خرجوا تسناو قدام الباب. قالت لي: اش تجيك هاد السيده؟ قلت لها: ودي اش تجيني، اش تجيني، اش تجيني؟ ها فين ديتها، فين ديتها؟ قالت لي: البنت لست ماشي بنت. ها اذا هادو اغتصبوها وكذا. قالت لي: لا، هادشي عندها شوية قديم. شنو نقول لها؟ نقول لها ما يمكنش. لا ويلي، واش متاكده؟ قالت لي: قلت هادشي عندها قديم شويه. قلت لها: راه سولتها. قالت لي: راه سولتها وقالت لي هادي شي 6 شهور دابا. هي مشكلة هادي. قالت لي: واش بغيتي شهادة طبيه؟ قلت لها: عطينا شهادة طبيه، عطينا شهادة طبيه. ها اللي عطيتي فيها دابا، غير اللي درتي ولا عطيتي لينا وصافي. عطاتنا شهادة طبية فيها كاع داكشي كله. خلصها الوالد ديالها وخرجنا في حالنا، مشينا لدارهم. مشينا لدارهم، بقيت نشوفو امها سمعت الطبيبة اش قالت. امها التزمت واحد الصمت كبير، مسكينه ساقره ساكته. وباها مسكين تيدور في بعينيه، بغى ياخذ منا شي جواب منا وتيقول لامها: ايوا واش درتو دابا؟ شنو قالت الطبيبه؟ شنو درتو دابا؟ سي خراز؟ قلت تنقول مضروبه، لقات عندها الضرب هنا وهنا وهنا وفي خدها وكذا. هو دابا شنو غنديروا دابا؟ وتيدور لامها تيقول، والطبيبه قالت لك دابا شنو؟ البنت واش دغيا مضروبة وصافي؟ تقول ليه: دابا خلينا الساعة قادر مكلف. ما قدينا نقولوا ليه والو، ما قديناش نصرحوا ليه، مو عارفه وانا عارف، حنا ساكتين صافي. ايوا انا هضرت مع امك، شوف واش دابا نوضوا نتهزموا؟ قالت لي: يا السي عبد القادر، واش بنتي تضيع في هذا الضرب، هذا الشيء اللي وقع ليها؟ صافي تنهضر، وليت نهضر انا وامها بالمعنى باش بوها ما قديش نخرج بوها نقول له اش عند بنتك، اش با من ديك الساعة صافي ولي فيه شي هذا ونوض يضربها ولا يقتلها ولا شي حاجه. انا عيطت على البنت، قلت لها: خلينا، الله يرحم باك، دابا انا خدمت شي شوية تاع بوليسيت، واخا ما كنتش ديك الساعة بحال من بعد مثلا في الشرطة القضائية وفي البحث وكذا وكذا وعارفين اش، شوية واخدين من هنا من هنا وصافي، بوليسي ديال الكسوة كما بغا نقولوا. جلست البنت قدامي، قلت لها: عاودي ليا، عاودي ليا، قولي لي كل شيء، قولي لي هادشي اللي غنقولوا للبوليس، واش غتمشي حتى la PJ؟ وراكي تعرفي la PJ، la PJ في ذاك الوقت تعرفي شنو هي la PJ؟ ولا راه يخرجوا منك كل شيء، ما كاين ما تقولي. قولي لي انا باش نعرف كي نهضر معاهم. وامك تسيق الاخبار، وخلينا حتى من بعد عاد نهضروا مع باك. باك انا ما غنهضروش معاه دابا، انا ما نقول باك والو، ما نقول باك والو، غير هضري ليا. في ذاك الوقت حنا تنهضروا، باها مرة تيمشي لذاك البيت، مرة تيمشي للكوزينه، مرة يحط لي كويس داتاي، مرة كذا. قال لي السي خراز، قال لي نعم. حس مسكين، حس بانه تنقولوا شي حاجة في غيبته. قال لي انا في المحل، الله يعطيك الصحة، راه عندي شي معينات ديال الناس وشي حوايج نعطيهم ليهم. قلت له انا غنوصل عليك، انا غنوصل عليك. هو يمشي. بقيت جالس انا والام وديك البنت وجوج بنيات جالسين لهيه. كان واحد البيت بلدي، تعرف الصاله البلدية القديمة، تيكون البيت طويل ولكن ما عرفت شيء. صافي دير الا كانت الطابله صافي، واحد من هنا واحد من هنا، سداري من هنا سداري من هنا. راه كاين دابا في المدن التقليدية، المدن العتيقة، الا جلستي في الصاله تتكون صافي الطابله رجلك هنا ورجلك هنا، لان البيت طويل ولكن تيكون. كانوا بنيات منحازين لهيه، تيشوف شي كتيبات ديالهم. انا بقيت نهضر مع البنت، وهي تقول لي هو هذوك يخرجوا. قلت لها شكون؟ قالت لي خواتاتي. نوض دابا سير البيت الاخر. قلت لهم سير البيت الاخر، سير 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 معاهم البيت الاخر. لا تما بغيت ما نجيو للبيت، وانا نقول لها بقاي معاهم في البيت، بقاي معاهم في البيت، الله يعطيك الصحة. بغيت نخوي ديك البنت المجال باش تقول شنو تقول، تقول شنو تقول. شنو قالت لي هاد البنت هادي؟ شنو عاودت لي هاد البنت هادي؟ هاد البنت قالت لي واحد البنت كانت تقرا معانا وكانت صاحبتي، وباها شوية لاباس عليهم. ولما وصلنا باش غادي خدات الباك ذاك العام، هي قالت لي وانا باقي ما خديتش الباك، وباها حيدها من خدات الباك، صيفط دخلها للمدرسة الاسبانية، شي مدرسه تما اسبانيا، وكانت في تطوان شي مدرسه، دخلت مدرسه اسبانيا باش دير اللغة الاسبانية وكذا وكذا وكذا. ولكن بقات معايا علاقة بها ديما ديما ديما. واحد النهار بقات تجي عندي شي ايام، بقات تجي عندي هي واحد بنت عندها طوموبيل، قالت لي هذه راه صاحبتي، راه تعرفت معاها، راه معنا في المدرسة الاسبانية وكذا وكذا. وديك البنت كبيرة شوية في العمر، كبر منا، ولكن ولا تسوق طوموبيل. اذا لاحظوا معايا، بنت قدها في العمر شدت الباك، مشات للمدرسة اسبانيا وبقات معاها لان قريبه لها في الحومه، بقات معاها في اتصال. جابت لها واحد البنت تسوق سيارة في ذاك الوقت في بداية الثمانينات، بنت تسوق طوموبيل ما كانوش بزاف. جات بقات تجيبها معاها، لا تكون تعرفنا وتمشي، وهذيك البنت تدينا ال pâtisserie، هذيك البنت عندها فلوس تخلص علينا وكذا وكذا. وقالت لي هذه راه صاحبتي وراه تقرا معايا وهذه وهذه. قالت لك واحد النهار جات وقالت لي يا ودي نمشيو لمارتين لدارنا. ديك البنت مولات الطوموبيل قالت لها التحية ديالنا، قالت لها تمشي معنا لمارتين. داروا واحد الوقت، البنت سرقات ذاك الوقت، كان عندها فراغ بلا اخبار امها، امها ثقة فيها، ومشات لمارتين. قالت لي عندهم فيلا في مارتين، ودخلت الفيلا في مارتين. قالت لك لقيت امها تما جالسة، ولقيت واحد البنت قالت لي هذه راه عمتي، بات اخت با، وجلسنا كنا بقينا جالسين. ودخل واحد الولد، قالت لي واحد الولد كبير قدك هكا، قدك عليا انا، قدي في ذاك الوقت، قدي في 82 81، اذا كنت انا باقي، ولكن راه موظف راجل، كاين شاب الا بغينا نقولوا. قالت لي قدك. دخل وبقينا تنهضروا تنضحكوا. هذيك المراة قالت لها هذا راه ولدي، وراه ولدي في اسبانيا وخدام في اسبانيا وديال البيع والشراء في اسبانيا، هذا ولدي، زعما بنيتي شفناك عجبتينا، والله بغاوك والديك، والله تنجوجوك ليه. البنت هذه قالت لهم لا انا بغيت مازال نقرا. قالت لها تقراي في اسبانيا وتدخلي يدخلك للمدرسة هنا اسبانيا مع صاحبتك وهذا. قالت لي وشكون اللي ديك الساعة ما كانش تيتمنى يقرا ديك المدرسة ويمشي لاسبانيا؟ قالت لي راه كلشي. قالت لها واخا وانا غنشوف دابا نشوف مع امي، ولكن انا باقا صغير ما بغاوش يجوجوني والديا. قالت لها شتي اش غديري، ما تقولي لوالديك حتى حاجة، ها انت معانا وبقاي صاحبتنا وبقاي تجي عندنا، الا كتب شي حاجة غيكتبها الله، ما كتبهاش، ولكن ما تقول لوالديك حتى حاجة باش ما تبرزطيهمش وندوم منعوك، ما تبقايش تمشي مع صاحبتك وما تمشيش مع بنتي وتعرفي الوالدين. وقالت لك بقاو تيهضروا معاها في هذه القضية هذه وتيهضروا معاها. قالت لك انا مش تهضروا معاها في القضية، انا قلت صافي راه هاد الناس راه مزيانين وكذا، ما بغيت نقول لامي والو، ما بغات تقول لامها والو على ديك الهضرة اللي تقالت في ديك الدار مع ديك الام، مع ديك الام اللي disons ام، مع ديك السيدة بنتها اللي عندها السيارة، ومع ديك عمتها اللي استطاعوا يهضروا معاها بهذه الهضرة وقنعوها واستطاعوا. هي بنت ما عارفه. ما عرف، باقا ما عرفاش الدنيا اش فيها، باقا ما عارفه لا خديعة ولا خيانة ولا غدر ولا فساد ولا كذا، يقنعوها ويدخلوا لها راسها بان هذاك الولد اللي قد يتزوجها هو غير ولد. بعد تعرف ذاك الولد هو الدري وسيم وجميل وكذا، والبنت شغلات بهذا الشيء في راسها. وبقات ديك البنت صاحبتها اللي هي في المدرسة الاسبانية مع علاقة بها كما كانت من قبل، غير هي ولات تقول لها انا راه واحد الولد خطبني من دارنا، انا راه واحد الدري غنمشي معاه لاسبان، انا راه كذا كذا. اي هذيك البنت بدات تتبين لها، تتقول لها انا راه غياخذني واحد الولد وانا راه غيديني لاسبانيا، وكما قالت في اسبانيا وكذا وكذا. ça veut dire تتقول لها وحتى انت خصك تاخذي هذا اللي غيديك لاسبانيا، هذا اللي عرضنا عليك، حتى انت بدات تدخلها في هذا الشيء. تتقول بعض المرات كانت تجي عندك البنت، تيجي معها واحد الولد، تقول لها هذا هو الولد اللي قلت لك اللي خطبني، هذا هو خطيبي. تتسلم عليه، قلت له تنهضروا، بعض المرات تمشيو في الطريق، بعض المرات توصلوني للدراسه، تردوني، وديما تنسلم عليه حتى هو، تنعرفوا ولا تنعرفوا بعضياتنا. وتتقول بعض المرات تجي السيدة مولات السياره، بنت ديك خيتي مولات الدار، تجي وتتهزها هي وديك البنت، هاد البنت صاحبة البنت وداك خطيبها، تقول خطيبها، تديو معاهم هادي وتديهم، تمشيو حتى لمارتين، تمشيو لازلا، تمشيو يمكن تخطف داك الشيء ما بين مثلا 3 ل 5 الصباح، مثلا 10، 12 ونص ولا 12. كانت في الوقت اللي عندها خطيفات، تقول لهم انا المراجعه، انا كذا انا كذا، وتدوها معاهم. من بعد قالت لك بقى تيجي ذاك الولد وتيهضر معاها، تتجيبوا ديك البنت مولات السياره، تهضر معاها، تقول لها شوفي انا قالت جا عندي شي جوج مرات، تقول لها دابا عطيني غير كلمة واحدة وكملي قرايتك، واش غتزوجي بيا ولا لا؟ انا عطيني غير كلمة واحده، كلمة واحده، قولي واش باغي تزوجي بيا ولا لا؟ شنو ناويه تزوجي بيا ولا لا؟ قلت يقول لي انا غنديك لاسبان، غتقراي اللغة ديالك، غتكمل اللغة الاسبانيه، غتشدي كذا، غدير انت كيما الاخرى، كيما خطبات حتى هي، غيمشي داك السيد اللي من العائلة غيديها وكذا وكذا. انا بغيت مني غير كلمة باش خليني نقضي شغالاتي ومشيت لاسبانيا وقضي هذه وهذه. قلت واحد قالت لا صافي انا بغيت نتزوج بك، صافي انا المهم انا خص دارنا يسيقوا الخبار. قال لها ما تقولش لداركم دابا حتى نوجد راسي، ما تقول لامك حتى شي حاجه. بقات ساكته، بقات ساكته حتى وصل داك خينا بها، بدات يتلقى لها بالطوموبيل ديال ديك خيتي. تقول الطوموبيل كانت تجيب ديك البنت ولا تيهزها معاه، وفين تيهزها؟ تيدير طريق الرباط، الطريق اللي كتكون في الاول واحد السكن خارج على تطوان، ولات تدير تما. ولات هي البنت تتميل ليه، بغينا نقولوا ولات تتبغيه، والبنت باقا صغيرة وكبر منها في العمر. البنت شافت حلوا ليها البيبان ديال غتكون تبقى في اسبانيا، تمشي لاسبانيا، وعارفه با فقير غتعاونو وغدير كذا كذا. تشوف الاخر من تيكون شي بلاصة تيجبد هو الفلوس، هذيك صاحبتها فيما تيتلاقاو تزيد تدفع بها الامام، راه هضر مع مو، راه هضر مع عائلته وراه قبلات، وقال لك بغى يدير عرس هنا وبغى يدير عرس لهيه، والبنت بقات مشدودة بداك الولد. صافي هنا وقعت لها déviation، خرجت على الطريق. تيوقع بزاف البنات، بزاف بزاف بزاف، تكون في قرايتها وتكون في هذه وتكون في هذه، تيجي واحد غير تيدوخها شوية مشات لهاد الجهه. تبقى تفكر كما قلت لكم ديما، تتكون تفكر في القراية وتكون استاذه وتكون طبيبه وتكون شي حاجه، تتولي تفكر في العماريه وهزينها فاطمة يا الغزال ما فيك ما يتقال والغياطه، تبقى افكار اخرى، تتعيش في احلام اخرى، تتعيش في جنة اخرى. وهاد البنت هادشي اللي وقع لها، تتقول استطاع بانه يغريها، استطاع بانه يجعلها ولا تتبغيه، استطاع بانه ولا تيدير ديك الدار، ولا تيدير ديك الدار. وقع ما وقع في ديك الدار، وقع ما وقع. ويكفيني نقول لكم وقع ما وقع، لانه هناك كما تنقول لكم ديما هناك قاصرين تيتبعوني، هناك ناس بعائلات ديالهم جالسين تيتبعوني. يكفاني نقول لكم وقع ما وقع، وقع ما وقع. ولكن ديك البنت بقات معاه، بقات تنتظر ديك الخطوبه، ولات اكثر تكتفات اكثر لما وقع بها الواقع، ولات مكتفه به. واش غدير معايا؟ وشنو غدير؟ وفين هي امك؟ وراه خصني نقولها لامي، وراه خصني ندير هادي، وراه خصني كذا، خصني كذا. وتتقول ما قالتهاش لامها، لان حتى امك لا ما يمكنش قلت لامها ما تكونش علمتك هذه المدة كامله، هذه 6 شهور وما علمتك. قالت لي والله وليدي ما علمتني، والله ما قالت لي حاجه. والله ما قالت لي حاجة. كنت نشوف بنتي بعض المرات تجي مغيرة، كانت بعض المرات بنتي ماشي هي هذيك، بعض المرات بنتي ما تبقاش جالسة، ولكن تنقول يمكن المراهقة، يمكن شي حاجة. هادشي اللي خديت انا في افكاري، وما عندي من نعاود ولدي وانا غير بوحدي، والراجل كتعرف الراجل في الحوينيت، وانا هنا كل واحد شاد وقرو، وانا عائلتي في البلاد، انا عائلتي في الجبل ماشي هنايا، وانا كذا وانا كذا وانا كذا. واحد النهار كما تتقول لي، النهار غيكون فيه الضرب، غيكون فيه العصا. ذاك النهار دا هذاك المكان وطلب منها ما طلبه منه، فرفضت. قالت لي انا عييت من هذا الشيء، خرجتي لي على مستقبلي ودرتي لي ودرتي لي ودرتي لي وفعلتي لي، دابا والو، انا غنقولها لامي وغادي نقول لعائلتي وغنقول كذا وغنقول كذا. حاول يسكتها ما بغاتش تسكت، حاول يدير بها اللي بغا ما بغاتش. نوضت مع الصباط ذاك النهار وخرج ضربها وماشي غير ضربها وسد عليها تم، قال لها هنا تبقاي، وخلاها يومين، وبين بانه ماشي ذاك الولد اللي كانت تتعرف لما تقول جاب الشراب في الليل، وعمرو شافتو شرب، عمرو ما شافتو بالكارو، جاب الشراب وجاب الكارو وبقى شادها الليل كامل. هذيك الليلة الاولى والليلة الثانية، الليلة الثالثة قال لها شوف انا غنصيفطك لداركم وغتمشي لداركم، ولكن هاد السيمانة غيجيو دارنا يخطبوك، صافي. قول لهم راه هزوني وحدين ضربوني تكرسوا عليا، حقا داوني لواحد الدار داروا لي، قول لهم غير دوخيهم ولا ما عرفتهمش. هو اللي وراها الحكاية اللي حكيت لكم، هو اللي قال لها قولي راه هزوك وحدين الطوموبيل، قولي راه كذا وانا صافي راه عاهدتك، راه هاد السيمانة جيو خطبوا، هاي غتجي امي وغتجي كذا وغتجي كذا وغتجي كذا. ولكن ديك السيمانة ما جاوش خطبوا، وديك السيمانة انا دخلت من ال congé، وديك السيمانة حصلت البنت هي غايبة يومين، وجلست معها انا النهار الثالث، جالس معاها تما في الدار. هنا قلت لها شوفي نقول لك واحد القضية، دابا اختاري ما بين امرين. هذه قلت لامها اختاري ما بين امرين، انا ما غنبقاش ساكت على باها ودير combine بيني وبينكم، انا خص باها نعلمو، انا نعلمو بطريقتي، نمشي للحانوت ونجلسو ونهضر معاه، ولا نخرجو نخرج انا وياه نهضر معاه باش نحطو السكة باش نعرف شنو كاين. ولكن تخيري، انا ما نقول لكم سيروا عندك العائلة طلبوها، قول له اجي خطبوا بنتنا الله يرحم والديكم، ما عرفتش تمشيو عندهم، بغيت تمشيو عندهم سيروا عندهم، ولا ولدكم اش دار لبنتنا، بغيتو دوزوا للمخزن، هذيك الطريقة اللي مزيانه، لان الا مشيتو عندهم وهذا الشيء كاع وقع لبنتكم، غدا تمشيو عند البوليس والبوليس وانتم راكم تتفاوضوا، سيروا كملوا التفاوض ديالكم، خصكم مفاوضات جايين عندنا حنا، وربما يقول لكم ما جاوتي بنتهم ما عرفتش وقع عليها وجاو تسقف ولدنا وكذا وكذا. انا تنقول لكم اختاروا طريق المخزن، اختاروا طريق المخزن. الا كان هذا السيد غيتزوج بها طريق المخزن، الا كان هذا السيد ما غيتزوجش بها كاين مخزن، اما تفاوضوا معاهم راه غيهزوكم يطلقوكم وتولوا ما هي ملونوه. قلت له واش بالك السي عبد القادر كان المخزن هذا الشيء هذاك؟ قلت له انا نهضر مع باه، قالت لي هضر مع باه، انتم عرفتوا الحقيقة ديالها. مشيت واحد عند باها وجلست معاه، قلت له ودي البنت عندها مشكل، قال لي شنو هو؟ بقيت تنحكي ليه بشوية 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 بحال تنعطيه السيروم، لانه ما تبقاش تكب ليه كل شيء ينفجر. تنقول شوف دابا اللي عطا الله عطاو البنات كلهم هكا، راه ماشي غير هي، والبنت مسكينه صغيرة ولا على مخها، دابا ربما يكون غيتزوجها، نشوف ما يتزوجها وغيتزوجها. بقيت تقول السي خدات فرقه ديال المخزن، فرقه ديال المخزن، صافي المخزن، انا بنتي ضاعت في قرايتها، انا تنقول لها عندك دير شي مشكلة، انا نمشي لعند بنت على يماك كذا كذا، تولي تنتحر ودير شي مشكلة ولا دير هذا، عندك تخسرنا العملية، خلينا نعرضوا على المخزن. هنا مشيت عند صاحبي محسن، تنحيي من هذا المنبر، وشوف هذه القصة هذه شحال عندها، شوف شحال من عام. وهذا محسن ربما غتجيك مفاجاة اخي محسن في تطوان، غتجيك مفاجاة هذه الكلمة هذه وهذه الهضرة هذه. انا هذيك القصة بقات عندي مده وهي عندي، وكنت نقول لك يا محسن لما حيدت وجيت للرباط تنقول فين وصلت ديك البنت وفين وصلت محسن ديك البنت. المهم مشيت عنده قلت له اش كاين اش كاين، قال لي اخاي ديالي اجي دخل معايا عند المعلم. دخلنا هذيك الساعة عند chef la PJ، واستقبلني مزيان وسولني، كان تيهضر معايا قال لي غنبقى نجي نتريني معاكم شوية تما وكذا وكذا. عاودت لي القصة ديال هذه المراة هذه وبنتها، قال لي جيبهم، جبتهم وجبنا الشهادة الطبية عطاتنا الطبيبة. قال لي السي خضر تسنى عافاك عند بيرو المحسن. مشيت عند بيرو المحسن، خلى البنت امها باها جا معايا عند بيرو المحسن. هضرت مع محسن قلت لي برد هذا الراجل مسكين، راه بقى محسن تيبردو تيهضر مع داك السي هادشي راه عادي، راه كنا تيجيونا 10 البنات 12 البنات، راه بنات عائلة وبنات، تيثبت فيه. وانا جالس شوية شوية عيط Chef d'APJ محسن، قال لي: محسن، تصنت هاد البنت بنقطة بنقطه. قال لي: قول الخراز يدخل. دخلت عنده، قلت: نعم سيدي. قال لي: داكشي اللي قلتي راه كاين، هاد ولد الحرام غادي نجيبوه، دابا انت غيكون هاني. قلت: نعم سيدي. انا الدخول ديالي وخرج وانا مكسوه لا بقيت شوية perturbé هذا. قال لي: صافي كون هاني، حنا غنصنتو البنت وغنصنتو الوالدة على المتابعه، وحنا غنتاخذوا التدابير. البنت مشات مع البوليس ديال l'APJ كما وصلني، ومشات وراتهم الدار ديال مارتين، وراتهم الدار ديال مارتين. الغريب في الامر ان هذيك المرة الدار قالت لهم: انا ما عنديش ولدي، انا سميتو فلان، انا عمره ما كان عندي ولدي. قالت لها: فلان اللي دخل هنا وهنا، ضربتها بنكره، قالت لها: ما كانش عندي ولدي، انا ما كانش عندي ولدي. استطاعوا الدراري يعرفوا بان هذيك المراة تتاجر في البشر، انها تتعرض مع بنات وتتعطيهم بنات طالبات، بنات كذا، وتجبدهم هي وديك بنتها، هذيك بنتها مولا الطوموبيل بنتها. اما الاخرى ديك اللي تقول لها هذه عمتو، هذيك ماشي عمتو، هذيك معاها في العصابة، تيدبروا على البنات وتيجيبوهم وتيتاجروا فيهم. وكاين ناس اللي لاباس عليهم اغنياء تيجيو عندهم من سبته وتيجي عندهم من هنا، كان تيدخلوا وحدين من تطوان، وحدين من الشمال، تيجيبوا لهم بنات المدرسة كما تيقولوا، بنات طالبات، بنات هذا بنات هذا. هذيك البنت صاحبتها اللي هي جرتها الجرة الاولى، اللي قالت لها انا مشيت لمدرسة اسبانية وتنقرا ودار لي شي واحد، هذيك طاحت معاهم ضحية ولات معاهم في العصابة. هي طاحت كضحيه، هي بنت عائلة فقيرة، طاحت معاهم وطرا لها ما طرا لها، ولات حتى هي تيتاجروا بها، ولا قابله، ولا تاخذ واحد القدر ديال الفلوس تصيفطوها عند فلان وعند فلان وعند فلان وعند فلان، وهي ما بقات لا في المدرسة الاسبانية ولا مولاي بي، ولات مع هذيك وتتقول ديك البنت انا تنقرا في المدرسة الاسبانية وداك اللي خطبني دار المدرسة الاسبانيه، ولا حتى هي مع العصابه، ولا هي تدبر مع البنات. ومشات بغات تدبر، دبرت لها هذيك صاحبتها مسكينه اللي كانت بالدرب وصاحبتها وكذا، ودبرت وجراتها لديك العائلة وعطاوها لذاك السيد. والبحث تعمق في هذه القضية هذه، تعمق البحث الى ان جابوا ذاك السيد اللي ذكرت، جابوه من طنجه. وكنت نعقل قال لي باه كان عنده واحد المحل ديال المجوهرات وديال الذهب، وكان معروف هذاك البرهوش، وكان تعرف هذيك الخيتي هذيك الويله، تعرف معها من خلال ذاك الميدان، تعرف معها، وعرضت عليه ديك البنت، قالت لي غنجيبها لك، وجابتها ليه بالمقابل. تلقى القبض على ديك المراة، تلقى القبض على ديك اللي تقول ان عمه الولد، تلقى القبض على البنت اللي داتها، تلقى القبض على بنتها مولات السيارة اللي تتساهم في هذه العمليات. وديك بنتها من اسبانيا كانت هربات لاسبان وبقات recherchée. ومن بعد قال لي يا محسن، قال لي تشدات، هربات البنت لاسبان، شدات الام والعمه، شدات البنت الطالبة اللي كان مع صاحبتها اللي عطات لهم كل شيء، ومشاو جابوا هذاك الخينه اللي جابوه من طنجه، هذاك اللي جا، هذاك جا عندها تيقول لها دبري شي بنت تدبر، دبري شي بنت تدبر، تمشي دير اللي بغا هذا. وتبين بان هذيك الدار ديال هذيك اللي ساكنة بارتي ديال ديك النصابه الكبيره، الدار هذيك هي اللي تعطيها لشي واحد الا بغاها احتاج بها كما عطاتها الاخر. الاخر تيقول لي محسن، قال لك عطاك، قال ما حنا ماشي غير انا تنجي عندها، راه كلشي يجي عندها تقلب مع البنات، هذه المعروفة تدبر على البنات، والبنات اللي بغيتي تدبر عليهم، راه تيجيو عندها ماشي غير من هنايا، تيجيو عندها من سبته، من مارتين، من هذا، تيجيو عندها دير اللي بغات. تجار في البشر، التجار في البشر، التجار في بنات العائلة بحال هادي، وهناك كثيرين وراه باقين في كاع الدول، حتى في المغرب راه باقين شي وحدين تيدوروا وسط الجامعات وبنات كانوا تيقراو ما بقاوش تيقراو، او تدير راسها انها تتقرا وتتقرب من بنات الطالبات في الحفلات، في الاجتماعات، في الاعراس، في النوادي، في الجمعيات، في الدراسة، في كذا، بنات تيقلبوا على البنات. انا واحد السيد قال لي واحد النهار واحد الثانوية ما نقولش فين هي، داخلية فيها البنات تينعسوا فيها وداك الشيء وهذا وهذا. والبنات اللي تينعسوا في الداخلية شكون هما هاد البنات؟ تيكونوا ما ساكنينش في ديك المدينة، تيكونوا مساكن في النواحي، ودوك البنات ديال النواحي ديال الجبل العروبية وداك الشيء اللي ما عندهمش يسكنوا تما، اغلبية تيكونوا عفيفات، عفيفات بنات عائلات مسكينه جاية من مدينة لمدينة وهذا وهذا وهذا، تكون ما عندهم شيء باش يكريو ريوسهم، باش هذا باش تيكريو فهذا. وشفت واحد المرة كنا خدامين وانا ما كنتش باين هذه القضية، وكنا في السلطة القضائية، واحد السيد كان مكلف. فرقه الاخلاق. فرقه الاخلاق هي ديال الاماكن العمومية، ديال les bars وهذا والمومسات وكذا وكذا. كنتو تعرفوا اليوم، الناس اللي ما تعرفوش نشرح لهم. الناس يمكن في الاماكن العمومية داخلين فيهم هذا الشيء ديال العاهرات والمومسات والحانات ديال الخمر و les discothèques. هذه الشرطة خاصه، اي قسم خاص. وكان داك السيد، واحد السيد كان هو رئيس قسم خاص في هذا الشيء، وقال، وكنا خدامين معنا في واحد الحمله، خدام معنا هو، يقول، تنهضر انا وياه، قال لي: دوز دوز حدا ديك الداخليه. كاينه داخليه؟ قال لي: هذيك اللي تينعسوا فيها البنات. قلت له: إيه. كنا بقينا غادي لتما ويقول لي: شتي، يلا كاين جوج طوموبيلات هنايا، يلا نمشيو لهم. حنا نوقفوا، انا الطوموبيل الاولى والطوموبيل الثانيه، نزلنا كلينا. اش تدير لنا؟ وقف، ها جالس. كان واحد الراجل كبير في العمر قدي، واحد الطوموبيل، واحد الطوموبيل فيه واحد الشاب. هو ينزل هذاك العميد وبقى تيعاير فديك، تيقول: اسمع لي يماك، والله عاودتي وقفتي هنا وشديناك تنقلي ضربوك. شوف الاخر ساكت. وقلت هاد الناس هادو هضر معاهم بجوج، حتى واحد فيهم ما قد يقول لي ماشي شغلك، وانا جالس، هذه بلاد المغرب هذا ونجلس فيما بغيت. عرفتهم بانهم دايرين شي حاجه، انه وقع لهم بالسبان وهذا، وقال حيدوا من هنا. وجبت لي، قال لي: تيتسناو هاد البنات ديال الداخليه. قلت له: داك الراجل صاحبي قداش تيتسنى؟ قال لي: راه كان الطوموبيل تيوقفوا هنا بزاف. قلت له: واش تيديروا هاد البنات؟ قال لي: راه كاينين البنات اللي هما في داخلية هما وتيديروا وسيطات، تيبقاو يتوسطوا القواده، تيبقاو يقلبوا على البنات اللي مساكن هذا وتيعطيو من انا بغاك واحد السيد بغا واش يدبروا تاهم على الفلوس وكذا. وسيطات بين الطالبات، وسيطات بين طالبات جامعيات، وسيطات بين في الجمعيات، وسيطات كاينين في هذا وهذا وهذا. بنات وسيطات اللي تمشي مع هاد المسكينة اللي هي ديال تتعرف معها، تتصاحب معها، والاخرى تتقاد لها مع شي واحد، تتصاوب لها مع شي واحد. كيما قلت لكم واحد النهار، بنت تمشي مع بنت. شوف شوفوا البنات، بنت تمشي مع بنت، انت تمشي مع بنت عندها خليل ديالها. الناس تيقول لي ما تقول الصاحبة على الدراري. المهم عندها خليل ديالها، بنت عندها خليل ديالها، وتتمشي معها واحد البنت ما عندها لا خليل لا والو، تتقرا معها ولا شي حاجة وكذا وكذا، ولكن الاخرى عندها. تتولي هذيك باش تصيدها تتقول لها: راه جا واحد صاحبه البارح وهضر فيك، قال لي شكون هي ديك البنت، بغيت نتعرف معاك. وقلت لي لا، بعد منها، هذيك راه داخله سوق راسها، تبغي لا تعريفها لا والو. ها هي دارت لها نقطة في راسها. تجي تدوز واحد السيمانه: سولت فيك هذاك البارح، كان جا هو وفلان، جا وجلسنا، وكنتي كون غير جيتي جلستي معنا. وجا وقال لي: هذيك البنت واش سولتي فيها؟ كي دايرة لاباس؟ وقلت لي بعد من البنت، بعد من البنت. نهار حتى تقول لها: يلا نجلسوا معاهم غير نقشبوا معاهم، فهمتي؟ خليني نشوف واش غيقول لك. بدات تتزرف، تطيح، تولي دارت لها الوسيطه، تولي تعرف هي مع ديك خينا الاخر، وكذا تكون. هادو غير نقولوا غير العاديين، ناهيك عندك كل الوسيطة بالفلوس، تتوسطوا بالفلوس. ها هي وحدين بغا يخدموا بنت، بنت عائله، بنت مسكينه تتقرا، عندها صاحبتها، عندها ثقة في صاحبتها. ديك صاحبتها كانت ضحية ديال واحد المشكل ولا هي حريفيه، وجروا ديك البنت وهي واقفة مسكينه باش تمشي واحد النهار الجامعة باش تقابل شي، جروها توروها. تا جا هذاك خينا، دري وسيم جميل: غادي نخطبك، غادي ندير لك، غنفعل لك، ما تقولش لامك بلاتي، ما تقولش لا. حتى زرفوها تخرجوا عليها. هذوك مشاو تكوين عصابة اجراميه والوساطه وتغرير كذا هذا وبزاف ديال اعدام الله. ذاك الموضوع اللي داروا لهم ومشاو، انا ما عرفتش باش تحكموا دوك الناس تقدموا. ولكن ديك البنت بعض المرات بديت تنسول صاحبي محسن، تنقول له: فين خرجت ديك البنت؟ تيقول لي: اخويا تنشوفها مرة مرة دايزه. واش تزوجت؟ تيقول لي: يمكن اخو تزوجت، ولا تلبس غير الجلابه، تتبان لي غير بالجلابه وداك الشيء. والقرايه؟ تقول لي: لا لا، ما بقاش تتقرا، تتبان لي ما تتقراش، لان انا دارو تدوز على طريقهم، على طريق ديك البنت على دارهم. تيقول لي: تنشوفها مرة مره، وتتبان الله اعلم تزوجت، الله اعلم كذا، الله اعلم كذا، وما بقاتش كما كانت. كان ديك البنت يا خو شحباب ووجهها ما بقاش هو هذاك، كذا كذا. حتى واحد الناس سمعت انا، قال لي يا محسن، واحد الناس تنهضروا، وكنت انا ديك الساعة في تطوان، وجبدنا هذا الموضوع هذا، وقال لي: ديك البنية مسكينه، ديك باه توفى مسكينه، حالتهم خامس زود مده. قلت له: والله الا بغيت نمشي نشوف امها ونشوف، ولكن قلت لي ما قديتش صاحبي نوض نعاود نجبد لهم، نعاود نجبدو ذاك الماضي الخيب نجبدو. قال لي: مسكينه كرفصه، داك با مسكين في الاخر تكرفاس، ما بقاش يعمر الحانوت، سد الحانوت. يلا ها هم مشاو للحبس، خرجوا على بنت وخرجوا على كل شيء، كل شيء، كل شيء، كل شيء ضيعوه. شوف انا تنقول لكم وتنقولها ديما، راه الجريمة تتعادي، راه الجريمة تتعادي. ولدي، راك الا مشيتي مع واحد تيكمي وانت ما تتكميش، راك تتولي تكمي. راه والله تيصيدك بشي كارو. راه مشيتي شي واحد تيدير المخدرات وانت ما تديرش المخدرات، غتمشي مع يومين والله تيطلق بالمخدرات. انا مشيت يا بنتي، تنهضر مع البنات، انا مشيت يا بنتي مع وحده محيحه راه والله تتولي تحيحي. راه كتكوني بنت الناس وتمشي مع وحده محيحه والله تتولي تنتيا محيحه اكثر منها. علاش؟ واحد المرة هضرت ودرت بعض المدارس، هضرت فيهم مدارس مؤسسات تعليمية، وتنقول لهم ابواب مؤسسات تعليمية راه مسرح للجريمه. الباب ديال المدرسة والباب ديال الجامعة راه من تما تتخرج المشاكل. ما تمشي لقرايتك حتى تقرب الوقت ديالك عاد سيري قرايتك. من بابكم دخلي للمدرسة، ما توقفيش قدام باب المدرسة. راه غيجي ولاد تيدوروا بالبنات ما تيقراو ما والو. تيجي واحد جاب طوموبيل ديال اختو تيبقى يتكسبوا عليهم، تيجي واحد جار غير كلب، واحد جاب trottinette، اجي ركبي معايا نضربوا بك دوره. راه تما وتتلقى شي بنات خفافات خفافات وتدير الماكياج قبل الوقت، باقا كاع ما وصل على الماكياج وديرو وتخرج من غير تفوت دارهم تصابوا وتديروا قدام كاع داك النوع. تتقول لها امها، تتقول لها اختي، اختي وبنتها تتقول لها اختي. وتتلقى هاد البنات هادو قدام تينقزوا قدام باب المدرسة، واقفة غير مع الولاد، تمشي مع هادي وتمشي مع هادي. هذوك هما تتجي عند شي وحده تتقول لها شتي داك الولد اللي تيوقف معايا تضحك معايا، شتي داك صاحبو سول فيك، قال لي هذيك البنت واش عندها شي واحد؟ قلت لي لا بعد منها. هكا هكا تيدوزوا لهم، تيدكوا لهم البرا ديال داك الشيء هذاك هكا. نتمنى من الله دريسات توصلوا هذه الحلقة تعجبكم.